بدا ريكوردين. لا مازال. واه صافي سا مارش. المهم غير باش تخي نعم. ضعيفك. واش كونيكسيون عندك مزيانه؟ شويه يعني. لا غير باش ما يتقطعش الريكورد في شي بلاصه. لا ما غادي ماشي تا ديك الدرجه، لا ما يبقاش ان شاء الله. شوفوا انا ما وجدتش لي سلايد ولا غير كلكو نوت كنت خديتهم ملي كنت كنقرا، ملي كنت كنوجد دوكو غير هما وصورتهم يقبلوا عليا. المهم ان بارطاجي ليكرون ديالي. كيبان لكم؟ كيتشارجا فوالا. اوكي سا مارش. المهم غنبداو شويش بدي جينيراليتي كنبدا بهم البروف. كنا شفناهم العام اللي داز، غندوز بزربه، ولكن الا كنتو شي حاجه ما عقلينش عليها ولا وقفوني صافي. المهم في الريزو كاين دي ستاندارديزاسيون وخدامين بواحد لو موديل اوزي اللي فيه 7 كوش وموديل تي سي بي اي بي اللي فيه 4 كوش، وهاد لي دو موديل سون ايكيفالون. بوزيدي كان اغلبيه كيخدم ما كيهضرش على الاوزي اكثر ما كيهضر على تي سي بي اي بي. ومهم هذا فيه راه 4 كوش، فيه لاكسي ريزو انترنت ترونسبور و ابليكاسيون. كل كوش فيهم فيها كلكو بروتوكول اللي خاصنا نكونوا عارفينهم، حيت شفت واحد ليكزام عطي لهم فيهم واحد الشيما وعطي فيهم نكتبوا لي بروتوكول. المهم هذا point to point protocol و ethernet ياك. وكاين في لاكوش انترنت لو بروتوكول اي بي غنهضروا عليه بلاتي شويش. لاكوش ترانسبور لي دو بروتوكول تي سي بي و يو دي بي حتى هما بلاتي وقيلا غنهضروا عليهم. اي فينالمون كاين لاكوش ابليكاسيون اللي فيها اتش تي تي بي دي ان اس اف تي بي دي اتش سي بي و تلنت. المهم هادو مكتوبين دي بور من بعد غادي نعاودو نجبدوهم، وغير غادي نسبقوا واحد القضيه بيسكو كاين الشيما. لي سوكيت اللي غنقراوهم المهم يعقلوا عليها دابا، من بعد غنعاودو نرجعوا نهضروا عليهم. لي سوكيت ملي غادي يسقسيكم يقول لكم فين كاينين، راه كاينين اونطر لاكوش ابليكاسيون و لاكوش ترونسبور. ضروري تعقلوا عليها، ماشي في ابليكاسيون وماشي في ترونسبور، بيناتهم بجوج بينهم. داكوغ. هادو لي بروتوكول اللي كيهضر عليهم البروف بزاف: HTTP DNS FTP تلنت و DHCP. لي وخصنا نكونوا عاقلين على لي بور ديالهم بعدا سورتو هادو. وابخي كاين دوطخ بروتوكول اللي في واحد لا ليست عطيها هو نيت في الكور ديالو وكيسقسي حتى عليهم على البور ديالو. المهم هاد لي بروتوكول هادو كيكونوا في واحد لو فيشي كيكون عندنا في بيسي ديالنا مسمي ETC بروتوكول. هاد لو فيشي هذا كيسقسي عليه لو بروف كيقول لك شني فيه. فيه غير دي لين، وهادوك دي لين كيكون فيهم لو نون دو بروتوكول وحداه الاي دي ديالو، ويقدر يكون ماشي غير اي دي واحد. وهاد الاي دي هذا كيتستعمل في لونطيت ديال الاي بي. هي حتى هي براسها غنهضروا عليها. الوغ في لاكوش ترونسبور كاين البروتوكول تي سي بي وبروتوكول يو دي بي، ترانسميشن كنترول بروتوكول ويوزر داتاغرام بروتوكول. الوغ تي سي بي كيكون خدام بالمود كونيكتي، عنده لا فيابيليتي بلوس كو لا رابيديتي، يعني لي دوني اللي كيتصاردوا فيهم كنفالوريزيو انهم يوصلوا، ماشي زعما فوقاش خصهم يوصلوا، مي فريمون خاصهم يوصلوا تلفيصه. وكاين الاكنوليجمنت اولا الهاند شيك ضروري خاص يكون على كل حاجه وصلت. باغ كونطخ اليو دي بي كيخدم بالمود نون كونيكتي وهو بلو رابيد كو فيابل، والاكنوليجمنت كيقدر يكون كيقدر ما يكونش. المهم كاين غنهضروا شويه على لادريس اي بي. الوغ كان قالنا البروف بلي دابور كانت لادريس ماك هي الاوليه، عاد ابري دوزنا عملنا لادريس اي بي. وعلاش؟ حيتاش لادريس اي بي كتخلينا نكومونيكيو ما بين لي ريزو. كيسيون هنايا حيت انا دوزت غير داغيا قريت هادشي. كاينه كويشن ولا ندوز؟ كوثر عندي واحد لاكاست. نعم. هذيك تقدري تشرحي هذيك الاكنوليجمنت؟ الاكنوليجمنت هو الهاند شيك، هو لاكوزي دو ريسبسيون.
مي انا غنسرد لك شي حاجه، غنونفاي لك شي حاجه ياك، غنقول لك واش وصلاتك، خصك نتينا تقول لي وصلتني. هذا هو هذيك لو فيت انك نتينا تقول لي وصلتني، هذاك هو الاكنوليجمنت، هذاك لو ميساج اللي كتقول لي فيه وي بيان روسو، هذاك هو الاكنوليجمنت اولا الهاند شيك، لاكوزي دو ريسبسيون. سي بون. يعني في UDP ما كايناش هاد القضية. يقدر يكون، ولكن زعما تي سي بي كي امبوزي عليك الهاند شيك. باغ كونطخ اليو دي بي تقدر تعملو تقدر لا، فهمتي؟ فهمتك. وي صافي، شكرا. سا مارش سي بون اون باس. كوثر نعم. الخطر فيتا المهم كنا نهضر عليها تا فوزيتي الاي بي كي كاركتيريزي لنا لي ريزو ياك. داكشي قلت لك باش كتخرج به للغيزو. لا هو ماشي دابا لادريس ماك كانت كتكون اونيك باغ ماشين، دونك كتكاركتيريزي لنا لي ماشين، والاي بي كي كاركتيريزي لنا الريزو. كتكاركتيريزي الغيزو. صافي. سي بون. كوثر عافاك شحال البور ديال اف تي بي؟ كيخدم ب21 وكيخدم ب20. مي انا كيف ما قلت لكم لا ليست دي بور راه كاينه ابري، حتى غنهضروا حتى على شنو هو اصلا لو بور. هذا غير سمتو في الاولي، غير زعما بحال شي ريكاب ولا، حيت اصلا كان خصني ضروري نعمل هاد السوكيت باش ما نعاودش نعاود نرسم ملي نهضر على سوكيت، غير باش نقول باللي سوكيت راه كاين ما بين ابليكاسيون و ترونسبور بلا ما نعاود نرسم لو موديل. داكوغ مي ابري اون فا بارلي على لي سوكيت، اون فا بارلي حتى على لي بور و اي تو. سي بون. عقلوا هاد الفايل او تي سي بروتوكول، حيت سقسا عليها في هاد ليكزام، وقيلا جوج دي زيكزام اللي شفت فيهم هاد او تي سي بروتوكول. نعم. عفاك مشيت كاسه هنا دابا الماك كي كاركتيريز ماشين alors que il كاركتيريز ريزو. شنو كتقصدي بالريزو؟ واش زعما واش معاك تيليكوم ولا؟ لا، الريزو هو واحد بحال الا قلتي لونسومبل ديال الماشين ولا سيرفور اللي غيكونوا ليا بيناتهم، ماشي ضروري. كيفاش ريزو؟ شنو قلتي؟ بحال كونيكتي، انا مكونيكتي بريزو ديال ماروك تيليكوم، واحد اخر مكونيكتي بريزو ديال ماروك تيليكوم، واش عندنا نفس الاي بي ولا؟ لا سي با سا. عافاكم كنسمع لكم. دابا الريزو راه ماشي هو الريزو ديال ماروك تيليكوم. الريزو بحال الا ملي كتكون عندك شي اونتربريز ولا شي داركم، نتوما في داركم 7 الناس ولا ما نعرف كثر، كتبغيو يكون عندكم واحد لو ريزو ديالكم ياك، نتوما واحد بزاف ديال لي ماشين، 7 ديال لي ماشين مثلا، وغتبقاو تكونيكتيو بيناتكم بحال كتغروباو، بحال الا قلتي واحد ان غروبمون دو ماشين اي سيرفر، ماشي فورسيمون ماشين. كاوتر يعني نسحلو دغيا شوف. يلا منصف نتوما 4 في الدار ياك، عندنا نفس شوف عندكم نفس الكنيه. حيد امك دابا، حيد امك، وعندكم داكشي اللي بقى عندكم نفس الكنيه. الكنيه هي لادغيس اي بي، السميه ديالك منصف هي لادغيس ماك ديالك. سي بون اكزاكت. صافي باس ياك. المهم قلنا لو بروتوكول اي بي راه كاين في لاكوش انترنت ياك. لاكوش انترنت هي لاكوش ريزو في الموديل اوزي، نفس لاكوش. الوغ هاد لو بروتوكول اي بي كاين قلنا في لاكوش انترنت، كيعطينا لا فرانكمونطاسيون بي لو رياسامبلاج ديال لي دوني. كنقدروا بهاد لو بروتوكول نادريسيو دي باكي وناشومينيوهم. il est plus rapide que fiable. داكشي علاش عندنا لي باكي اللي يقدروا يوصلوا اون ديزوردر، اون بو بيردر كيلكو دوني. وفي هاد لاكوش هادي عندنا spécification ديال la taille des unités ديال données et la structure ديالها. عندنا كنديفينيو في لاكوش انترنت لا فونكسيون ديال الروتاج ديالنا اللي غنعملو اي لي هما. المهم هادشي كامل راه كاين في لو بروميير شابيتر ديال البريزونطاسيون اللي اول سيونس مع بوزيدي كان غير كيتعاود معانا. المهم لي باكي اللي كيتونفاياو كتكون فيهم هاد الفورما هادي. كيجيو من لاكوش اكسي ريزو
ب ب بلونتيت ايثرنت والغومورك ايثرنت، وحنايا في لاكوش اي بي كنزيدو لونتيت اي بي ياك، هي اللي كنديفينيو فيها كيف ما قلت الغوتاج و الميساج ديغور طاي دونيتي دوني ستركتور. هاد لونتيت اي بي راه ما عرفتش شحال فيها من بيت، ما عرفتش شحال من اوكتين، المهم بقيتي عاقله صراحه. كيكون فيها لا فيرسيون 20 اوكتا 20 كونتنت اي بي. يمكن انا والله الا فريمون ما بقيتش عاقله على الرقم بالضبط، مي بون كيكون فيها لا فيرسيون لا لونغور لا بريوريتي ديال لو ميساج لا دوري دو لا في l'adresse de la source ou de la destination, le routage, le traçage, les messages d'erreur, etc. وحنا by the way ملي انا جو في انفويي ان ميساج، انا لو ميساج كنديفينيه في لاكوش ابليكاسيون ياكم باش يوصل لي عند اون اوتر بيرسون، حتى هي خصها يوصل لها في لاكوش ابليكاسيون، ماشي كيمشي ديريكتومون من ابليكاسيون لابليكاسيون. انا ما عندي كيهبط لاكوش ترونسبور، من لاكوش ترونسبور الانترنت، انترنت اكسي ريزو، من اكسي ريزو كيمشي كيخرج من للريزو، كيخرج كيتلاقى بلي روتور ايتترا ايتترا حتى كيكون غيوصل عند لو ديستيناتير ديالي، عاود كيطلع كوش بار كوش. وهنايا كاين اما لونكابسولاسيون، ملي كنكون انا كنونفويي لي دوني ديالي هما هابطين في لي كوش وهما كيتزادوا لهم هاد لي بارتي هادو، كتزاد لهم لونتيت هاد المهم هاد البلابلا كامله. عاود ملي كيوصلوا عند لو ديستيناتير هما طالعين في لي كوش حتى لاكوش ابليكاتيف اللي هو فيها اليوزر ديالي، وهما كيعاود كيوقع الديبالاج حتى كيوصلوا له غير لي دوني ديالو. جو بونسون با حيت هادشي غير رجع، المهم هادشي جو بونسو شفناه العام اللي داز. البروف كيهضر حتى على البروتوكول HTTP وكيديفيني حتى الفورما ديال ريكيت HTTP. الوغ كيكون فيها البروتوكول، المهم هادشي هيدا البروتوكول ماشي لو بور اوبسيونيل، لو chemin ou l'information. protocole هي كنعملوا فيها البروتوكول utiliser la machine اللي غنمشيو لحنايا. لو بور الا كان لو بور بار ديفو ما كيتزادش، الا كان شي بور اخر غادي حنا نديفينيوه، حنا كنزيدو دو بوين بور، داكشي علاش كاينه هاد ما بين هادو. من بعد لو chemin باش كديفيني كت بريسيزي له فين غيمشي، و لي زانفو سوبليمونتير باش زعما باش يعطيك شي بحال اللي كتكون عندنا في شي URL ديال شي سيت، تينا كتزيد في لي سلاش وهما كيتزادوا لي دوني. كاين حتى لو بروتوكول DNS، هو ماشي سيرفيس، سيرفر دومين نيم سيرفر، هو اللي كيعملنا ترادكسيون ما بين ادريس اي بي والهوست نيم، و l'URL هو Uniform Resource Locator. المهم هادي انا غير جبرتها في الكور وكتبتها، ما بصراحه ما هضرش عليها ابدا. لي زادريس اي بي، الوغ لي زادريس اي بي كاين جوج د الاشكال ديالهم. المهم راكم عارفين لي زادريس اي بي حنايا اللي كنخدموا بهم هي الاي بي في 4 غالبا، كيكونوا مكتوبين على 4 اوكتي و اكسبريمي جينيرالمون بالديسيمال، كنقراوهم بالديسيمال دائما. وكاين مورا اي بي في 4 كانوا بانوا كلكو بروبليم دو سيكوريتي، وقال لك حقا لي زادريس سون ليميتي، ناضوا عملوا الاي بي في 6. عملوا اي بي في 6 فيها 16 اوكتي وهي كتكون مكتوبه بليكزا ياكم. وملي عملوا هاد الاي بي في 6 عاد ناضوا جبروا دي سوليوشن لي بروبليم اللي تحطوا في الاي بي في 4. دوكو دابا باقي خدامين غير ب فوالا الاي بي في 4، حيت عملوا ديك لي بلاج بريفي اكسيتيرا اكسيتيرا. و لي بلاج بريفي ديال لي زادريس، ملي كنهضروا على لي زادريس بريفي كيكونوا كاشي بشي ادريس بوبليك، بحال اللي كنا هضرنا كنا قرينا العام اللي غاز الفي ال اس ام. كتكون عندنا واحد مثلا اونتربريز عندها واحد لادريس اي بي ديالها، وهما عندهم مثلا دي ديبارتمون كيبغيو كل ديبارتمون يعطيو له واحد لادريس ديالهم. كتكون عندهم اون ادريس اي بي بار ديبارتمون مثلا، وهادوك الناس اللي خدامين في ديك الديبارتمون كاملين غنعطيو لهم دي زادريس بريفي اللي كيكونوا مخبيين مورا هذيك لادريس بوبليك مثلا، و مورا هذيك لادريس ديال الديبارتمون، وهادشي كامل مخبع مورا لادريس اللي عاطين مثلا لونتربريز. هادي راه جو دي نيمبورط كوا غير اكزامبل.
وكاين دو ميثود افير. هاد ليكزامبل اللي قلت بليزيور ادريس بريفي مخبيين مورا اون سول ادريس بوبليك، كيتسمى الباتس ولا بورت ادريس ترانسليشن ياك. وكاين عاود لكل ادريس بريفي كان اسوسيو واحد لادريس بوبليك وحده. زعما صراحه جو فوا با لانتيري، مي المهم يمكن اون ريزون دو سيكوريتي ولا، مي فوالا اون سول ادريس بريفي كان اسوسيو ولا اون سول ادريس بوبليك، وهذا عاود كيتسمى نات نتورك ادريس ترانسليشن. المهم اذا سقسى مثلا علاش بات احسن من نات او لا قال لك لا ديفيرونس، بات كتقول له بليزيور ادريس بريفي كان اسوسيو لهم واحد لادريس بوبليك، دونك كان ايكونوميزيو حنايا في لي زادريس اللي غنعملو. لادريس ديال لوباك هي ديك 127 بروف عاملنا في الكور 127 اكس اكس اكس، دونك نقدروا نعملوا فيها اللي كان، ولكن اللي معروفه جو بونس هي 127 001 ياك وي 001. هي هذيك. فوالا هاد لادريس هادي كنحتاجوها باش نسيموليو لابارتونونس او ريزو، بحال ملي كتكون خدام بشي ابليكاسيون ولا وباغي تشوف زعما الا مشيتي للريزو شنو كيوقع. جو بونس هادشي فاش كتخدم لادريس ديال لوباك. المهم دابا هادشي تقريبا كامل سيتي لو بروميير شابيتر ديال البريزونطاسيون. دابا غنمشي. نعم عفاك واحد السؤال على السريع. واش نعم. داكشي ديال الحساب كيحطوا في ليكزام داكشي ديال الحساب؟ ديك الحساب تحيلو اللي قرينا العام اللي داز. آه. انا ما شفتوش فريمون كيسقسي في الكور، حيت انا في الاولي طللت على ليكزام غير بلي لي نوت ديالي اللي كتبت انا من الشرح ديالو، وبان لي شويه مبدل، حيت الكور فيه هاد لي زانفو بحال هاد او تي سي بروتوكول، وهاد باقي واحد او تي سي هوست حتى هو عاود سقسى عليه. هادو شي حوايج اللي ما قالهمش في الكور، ما قالهمش هو هيدا بالهضره، مي كاينين في الكور. صافي شكرا. معليش. المهم هذاك الكالكول راه كاع ما كاين، بيسكو ما كاين ني في الكور ني ما قالوا لنا شي، راه جو بونس كاع ما كاين. صافي صافي دابا نبداو لا ستركتور ديال سوك ادير، ومن هنا تقريبا هادشي اللي غيجي كامل غوليي. المهم شي لاصق فشي شي لاصق فشي. نبداو بسوك ادير. المهم هاد التصويره شويه شفلو. هاد لا ستركتور ديال سوك ادير هي واحد لا ستركتور اللي كتبيرميتي لنا نستوكيو فيها لادريس اي بي ديالنا ياك. المهم هي فيها 16 اوكتي. لي دو بروميير اوكتي كتكون فيهم هاد سا فاميلي هي اللي كنبريسيزيو فيها لي زانفورماسيون على لو تيب ولا لا ستركتور ديال هاد لي دوني اللي غيبقاو لنا هنايا، هاد 14 اوكتي اللي بقات لنا هنايا ياك. هادي في اون جينيرال، مي حنايا بيسكو كنخدموا على اي بي في 4 تقريبا هادي دائما هادي لا فورم اللي غتكون عندنا. غيكون عندنا في الاولي سين فاميلي هي سا فاميلي نفسها، كتكون دو تيب شورت ياك. كيكونوا هاد كيتسموا ماكرو ياك، ماكرو اللي كيكونوا ديجا ديفيني. وي دي ماكرو. فوالا هادو دي ماكرو. دونك هادو دي ماكرو حنايا كاين اي في نت هي اللي غنخدموا بها تقريبا دائما حيت اي بي في 4. كاين هاد اي اف اونيكس و اي اف لوكال، هادو جو بونس غير باش تبقى في غير في مطعك. غير جو بونس غير باش كتخدم فوالا كتخدم غير بلي بروسيسوس سور ماشين. كاين هاد اي بي اكس ما بقيتش عاقله عليها، وكاين هاد اي في نت 6 هادي عاود هادي اي بي في 4 وهادي اي بي في 6. مهمه كيف ما قلت هاد سين فاميلي هي كديفيني لنا الفصاله ديال هادشي اللي شاب. الوغ هنايا كاين سين بور، هنايا كنعملو فيه نيميرو دو بور كيتكود على 2 اوكتي، كيتستوكا في 2 اوكتي. كيكون انسايند شورت هذا هو لو تيب ديالو. ابري كاين لادريس هنايا كتعمل 4 اوكتي اللي كيكونوا في لادريس اي بي. لادريس اي بي كتقدر لو تيب ديالها هي هاد انادير واحد لا ستركتور ديفيني ياكم، و لو تيب ديالها كل مره كيفاش، مره كتكون تار، مره كتكون شورت، مره كتكون
هي اللي كنعرفوا حنايا هذيك بحال 127.001 عندنا أربعة ديال لي كاركتر 127 و0 و1. كاين شورت هي ملي كتقسم على جوج كيجيك شورت اغوش وشورت ادغوات. وكاين لونغ هو اللي تقريبا غنبقاو خدامين فيه واقيلا. ابري كاين هنايا هاد لو شون ديال لي زيرو، وهاد لو شون ديال لي زيرو غير معمر بدي زيرو. ونورمالمون هذا ملي كنكونوا خدامين بالاي بي في 6 هنايا كنكملوا لادريس اي بي. لادريس اي بي ديال الاي بي في 6 راه 16 اوكتي قلت ياك، فوالا 16 اوكتي. دونك هنايا بيسكو حنايا غنخدموا غير بالاي بي في 4 هنايا عندنا كنعمروا غير بدي زيرو. جو بونس هادشي اللي كاين. المهم جو غودي كاين لا فامي، كاين لو بور ولادريس اي بي براسها كتستوكا في هاد ان ادير عقلوا عليها. وكاين هذا لو بوغاج لي زيرو اللي باش نعمروا التكميله. الوغ لو بور دو ليكوت هذا كنعملوا فيه لو بور شنو هو؟ سي ان اونتي. نعم الله يخليك تقدر ترجع نسيتي دي وقيلا ما شفتيهاش. لا انا نبارطاجي ليكرون ما كيطلع لي والو. في ديك التصويره اللي قبل واحد دو كاستيون. دابا هاد نعم. السوق ادير شنو هو لو رول ديالها؟ هاد سوك ادير كنجمعوا فيها لادريس اي بي و لو بور ديكوت. علاش؟ حيت انا نقول لك نبدل لك التصويره. حيت نورمالمون كاين لي بروسيسوس اللي كيستعملوا الريزو، ما كاينش لي بروسيسوس اللي كيبقاو لك غير في لا ماشين ديالك. كتسمعوني؟ كنسمعك كتشوفوا ليكرون؟ كنشوفوها. حيت طالع لي باد نيتورك كواليتي. المهم دونك لي بروسيسوس راه كيبغيو يخرجوا للريزو. دوكو خاصهم واحد الاي دي ديالهم. وهذيك الاي دي مناش كنفورميوها من لادريس اي بي د لا ماشين اللي فيها هذاك لو بروسيسوس، وواحد لو بور اللي غناتاشيوه لهذاك لو بروسيسوس. وهذاك لو بور كيكون كودي قلنا سور دو زوكتي. كان قالنا لو بروف كاينه اون انالوجي اللي هي l'adresse IP il représente le nom ou le port le prénom. Même chose pour le processus اللي غيخرج le réseau. كنا شنو قلتي لا كيستيون؟ حنا كنهضر ونسيت. وفي ديك الاخر في ديك لابارتي في ديك الطابلو ديال سين هذا انت ادريس. المهم في ديك سين ادير اللي مكودي على 4 اوكتي قلتي انت هذا انت وكاين نكتبوا فيها ديك لادريس هنايا. لا انا ما قلتش انت. شنو هذا؟ قلت سين ادير دو تيب ان ادير. هذه سي اون ستركتور. هذه واحد لا ستركتور ديفيني. هاد ستركتور فيها ثلاثه ديال فيها اونيون ديال ثلاثه ديال لي تيب. يعني هاد ان ادير تقدر تستوكي فيها واحد شنو كيتسموا هادو تيبل ولا ما نعرف ديال اربعه ديال لي كاركتير، اولا جوج ديال الشورتس، اولا واحد لونغ. ما قلتش انت مره، ما قلتش صافي. والا كانت اي بي في 6 حيت مثلا مثلا في هاد السين ادير هنايا سين فاميلي. لا تو سبيسيفي هنايا في سا فاميلي ياك كتقول له بلي عندي ايفينات 6. دونك ما كتعملش لو بوغاج. دوكو هذيك 8 ديال لي زوكتي اللي شاطت لنا وكنا معمرينها بدي زيرو راه كنزيدوا فيها لادريس اي بي، كنكملوا بها الموطع لادريس اي بي ديالنا اللي فيها حيت هي قلت اي بي في 6 كتكون فيها 16 ياك مكودي على 16 الاوكتي. 8 و4 اي بي 6 ما قضيتش على. لا راه لو كالكول ماشي هو هذاك. سمحوا لي بلات شي حاجه ماشي هي هذيك 2 4 8. كنظن خطيت في شي حاجه. المهم صافي تنفيريفي حيت نورمالمون كاتبين لك في الكور ولا ما رديت البال سور 16 اوكتي و بيرمي دو ستوكي لادريس اي بي. وهنايا فوالا عندنا هنايا 14 وهنايا 2 اوكتي. من هنايا المهم هادو راه هكذا 4 8 2 صافي. وقيلا تنقلبوا من بعد في الاي بي في 6. المهم المهم اي بي في 4 هي باش كنخدموا بزاف ياك. اي بي في 4 هي باش خدامين حنايا اصلا. حنا خدامين اي بي في 4 مي بون دابا ساعات كنفتشوا نتو صافي. المهم لو بور قلنا
كناتاشيوه لي بروسيسوس اللي كيوتيليزيو لو ريزو كنكونكاتيوه على كونكاتينيوه على لادريس اي بي باش نخرجوا لو ريزو. لو بور كيكون جينيرالمون كودي سور 2 اوكتي، دونك عندنا 2 puissance 16 moins 1 بور، وهادوك 2 puissance 16 moins 1 عندنا من 1 حتى ل 1023 كاملين ريزيرفي. Ce sont des ports par défaut les protocoles اللي كاينين ديجا. مي كنقدروا نستعملوا اي واحد فيهم. الا حنايا اخترنا لو بور نقدروا نختاروا اي واحد. الا عطينا الياتوارمون البيسي زعما خلينا هو يختار، كيختارنا ابارتير من 1024. كنا قلنا سقسينا البروف على شنو علاش غنعملوا البور الوغ كو كاين البي اي دي بيسكو سي ان بروسيسوس والبي اي دي ديجا il identifie لي بروسيسوس. كنقال بلي البي اي دي كي identifie لي بروسيسوس ديال لا جيستيون. باغ كونطخ لو بور اي بروسيسوس ديال اي شكل كنقدروا نيدونتيفيوه به. هادي اللي كنت واخا عاودتي هادي علاش كنستعملو باغ واخا عندنا بي اي. نعم واخا تعاودتي هاد الحاجه الاخرى اللي قلتي على البي اي دي والباغ. البي اي دي كيتعطاو لي بروسيسوس ديال لا جيستيون. جو بونس لي بروسيسوس اللي كيعملوا السيستيم راسو. باغ كونطخ البور كنعطيوه لاي بروسيسوس كاين. انا غير الى عقلت سمح لي يا كوثر على ود القضيه ديال البوغ مع البي اي دي، حيت الا ما خفتش نكذب سي كو البي اي دي كيقدر يكون مبدل بين لي ماشين حيت البروسيسوس ماشي ديما كيكون عنده واحد البي اي دي اللي هو فيكس. دونك كان فيكسيو دونك ان بوغ زعما سي اون نوسيون اللي كان فيكسيو حنايا. دونك واخا نبدلو باش اون فوا كنديرو ديك لا كومونيكاسيون واخا با ريزو فاش كنمشيو لواحد لا ماشين اخرى واخا يكون لو بي اي دي مبدل عندنا واحد لا كوريسبوندونس. المهم لو بور كيبقى ديما فيكس. ما سمعتكش كي كوبيلي دابا شنو قلت هو البور فاش كنسبيسيفيو كيبقى فيكس. دونك كنقولوا انديبوندون على لا ماشين، حيت لا ماشين اي بروسيسوس لونسيتيه ماشي ديما كيكون عنده نفس البي اي دي. فهمتي؟ فهمت. داكشي علاش كان اوتيليزيو البور سورتو في هاد لا كومونيكاسيون اونتر ماشين في الريزو. فوالا. المهم هادي واحد لا ليست كاينه في الكور، واخا زعما البروف ما عمره دار على كلكو بروتوكول، ولكن راه فريمون كيسقسي عليهم. واحد ليكزامبل جبرت فيه ايكو وهاد اس ان ام بي يمكن ما نعرف، يمكن هذا ولا شي واحد اخر. المهم هذه هي لا ليست اللي عطى البروف في الكور. ساعتي كان انفوييها لكم، حيت خاص فريمون نعرفوا كل بروتوكول اش من بور عنده. المهم قلنا هذيك لا ستركتور ديال سوكات دي ار ان هي اللي غنبقاو خدامين بها، وفيها 4. قلنا فيها الفاميلي، فيها لو بور، فيها لادريس، وفيها لو بوراج. باش نانيسي كل ما غنخدموا كل ما غنبغيو نكوديو شي حاجه، اول حاجه خصنا نبداو بها نفكروا فيها هي لينيسياليزاسيون ديال لادريس كو سوا كليون ولا سيرفر. المهم كتديكلاري لا فاريابل ديالك. المهم انا كنت كتبت ماي ادريس وملي بقيت كنعاود نكتبها جاتني طويله. المهم تخيلوها ما نعم. دابا هادشي دخلتي من الريزو، دخلتي لداكشي ديال الكوداج ياك؟ دابا هادشي في الكوداج ولا مازال؟ هادشي راه هاد لا بارتي في الكود. ان ادريس وكذا. هادي في الكود، هادي بارتي، هذا ان بو دو كود صافي. حيت ماشي وايده. المهم راه هضرنا على لا ستركتور، كيف عامله. ودابا خصنا هادي لا ستركتور خصنا تيب دو فاريابل، خاصنا نعرفوا كيفاش نكريو فاريابل من لو تيب سوك ادر ان. دونك فوالا كتسبيسيفي لو نون ديالها، وكت سين فاميلي و سين بور
كتاكسيدي لهم ديريكت ب لا فاريابل بوين هذاك لو شون، وكتعطي لا فامي من هذوك اللي سبيسيفينا قبيله. حنايا اون جينيرال غنخدموا بافينات اللي هو اي بي في 4 و لو بور كتعطي اي بور كيلكو سوا. المهم هنا هذا في واحد ليكزامبل كان في الكور كانت فيه 80. هذه بلاتي غنشرحها. لو شون ديال لادريس اي بي كنعطيو لادريس اي بي وكنعملوها في هذا لو شون بلاتي غنهضر حتى على هذه. وهذا لو بوراج ميموري سيت. هاد لادريس كتعطي له لادريس وكتعطي له باش غادي تعمرو كتعطي له شحال من اوكتي غيتعمر ولا سايز اوف هذا. هذه اول نوتاسيون هي هذه هي host to network shorts ياك. دابا لي ريزو كيخدموا كاملين بالبيج انديان. المهم عقلتوا على بيج انديان وليتل انديان على حساب ولا نقول شنو هما. المهم البيج انديان وليتل انديان هي كيفاش غادي نقراو واحد بحال مثلا هذه. انا هاد 127001 البيج انديان هاد 127 غنزلها هي الاولى وموراها 0 موراها 0 موراها 1. ليتل انديان غيمشي غيقلب لنا هادشي كامل يبدا بواحد 0 0 127. ولا ريزو سي اون كونفونسيون. لي ريزو كاملين خدامين بالبيج انديان و باغ كونطخ لي ماشين شي خدام بالبيج انديان شي خدام بالليتل انديان. دونك حنا ملي غنبغيو نخرجوا للريزو اون دوا ساسيغي حيت شكون هذا اللي كيعرف واش لا ماشين ديالو خدامه بيج انديان ولا ليتل انديان. دوكو كل ما غادي نبغي نخرج للريزو خاصني نتاسيغا بلي هذاك الشيء اللي انا لادريس اللي خارجه بها انا او لو بور اللي غنعطي للريزو غيكونوا مستوكين بيج انديان. حتى قلت غير لي ريزو مي حتى لي بور. انا عندي هاد نيميرو دو بور اللي هو 80 خصني ابليكي له هاد لا فونكسيون اللي هي host to network short باش يدي هاد 80 هذا وتقول بلي هذا راه خاصو يبقى بيج انديان. دونك كاين هادي host to network short وكاين عاود host to network long وكاين لانفيرس network to host short. كان باش نجي نريكوبيري واحد لادريس اي بي ولا شي بور. دونك كاين من الهوست للنتورك باش انا نخرج للريزو وباش ندخل من الريزو. دونك فوالا كاين هاد لا فونكسيون هادي. faut faire une connexion pour les machines qui travaillent en little India. Voilà une conversion. Voilà donc خاصنا دائما نعملوا كونفرسيون وماشي غير لي ماشين اللي خدامين بالليتل انديان. واخا يكون عندي بيج انديان خاصني ضروري نتاسيغا انني خارجه بالبيج انديان ما يكونش عندي دوت. دونك خاصني نابليكي دائما هاد لي فونكسيون. كاين عاود لا فونكسيون init address to network. وهاد لا فونكسيون هادي كنعطي لا واحد لادريس اي بي و هذيك لادريس اي بي كتمشي كتنزلها في هاد لا فاريابل ديالي في لو شون ديال لادريس اي بي اللي هو sin underscore adresse وكتنزلها. حيت انا بلوتو كنعطيها لا string حيت هو 127.0.0.1 ورا لي غيومي. دونك انا عطيتها لا string دوكو هي كتهزها وكتستوكيها في هذيك الزمر هذه سوكادير. الموطع ديال لادريس اي بي في ستركتور سوكادير ديالنا في الفاريابل سوكادير. فوالا دونك هذه هي لينيسياليزاسيون. خاص تعقلوا عليها تيل كيلي هيدا الفاميلي البور ولادريس وهاد لو بوراج. ensuite هذيك نعم عفاك تسمحي لي واحد القضيه في هذيك لا فونكسيون اشتونز واش كدير لا كونفرسيون ديال لادريس ولا ديال لانفورماسيون اللي كنصيفطو بين ماشين وماشين. لا كتعمل لا كونفرسيون ديال لادريس شو هي دابا هي لا فونكسيون كيف ما هي زعما انديبوندامون على لوتيليزاسيون كتعطي لها واحد النمبر ها هو int number
وهي شنو كتعمل لك كتعمل كتردو حيت هي كتريتيرني انت كتردو بالبيج انديان انديبوندامون على هاد البلابلا ديال الريزو ايتو ياك غتعطي لها واحد انا عطيتها 80 هي شنو كترد لي هوست تو نتورك شورت كتردو لي 80 بالفورما بيج انديان ما عرفتش واش كطبع عليه ولا ما نعرف مي فوالا 80 بالفورما بيج انديان زعما فين ما غنسرد انا ديك 80 غتبقى بالفورما بيج انديان ياك ولكن دابا حنايا المهم هادشي قلت لك انديبوندامون على الريزو كتشبر لا فونكسيون كتعطي لها واحد لارغومون كترد لك واحد الانت و في الريزو كنخدموا بالبيج انديان لي ريزو كاملين هذه سيت اون كونفونسيون ما غتجبرش شي واحد خدام بالبيج انديان واحد غتجبرو خدام بليتل انديان بحال لي ماشين كل واحد شنو كيعمل اللي كيصنع شي حاجه كيعمل على الكانه ديالو دونك انا حيت في الريزو شنو كنسرد لادريس اي بي ولو بور ياك هادشي اللي قلنا ملي كنعمل واحد لي بروسيسوس اللي غيخرج لي للريزو غنسرد معاه واحد لادريس اي بي اي لو بور لادريس اي بي باش كان ايدونتيفيي لا ماشين ولو بور باش كان ايدونتيفيي لو بروسيس فوالا دونك انا هاد لي دوني كنخرجو من الريزو ياك دونك بيسكو هما خارجين من الريزو زعما ماشي لو كونتوني دي دوني هادو سو سون دي زادريس هادو بحال الا قلتي ما الاي دي ديال داكشي اللي غنسرد ماشي راه الاي دي ديال داكشي اللي غنسرد دوكو خاصها تكون معوطه ما يمكنش انا نسرد له 80 في شكل هو يعاود يقلبها لشكل ويقراها واحد الرقم اللي هو ديفيرون على 80 ما عرفتش منين غيطلع له ملي غيعمل الحساب دونك انا خاصني جو دوا ماسيوري كو 80 اللي عطيتو غيقراها 80 ما يقراهاش جوج ولا ما نعرف شحال غادي يرجعها 80 و ميم شوز بوغ لادريس اي بي جو دوا ماسيوري انها كتستوكا حتى هي بيج انديان الوغ هنايا هاد انات ادريس تو نتورك شحال هادي ميثود جديده واقيلا ولا ما ريليتيفلي نيو كانوا كيخدموا بحال هيدا بحال لو بور حتى هو ام ا بوين سين اندرسكور ادريس وهو غادعمل له هوست تو نتورك لونغ وغادعطي له اللونغ اللي فيه لادريس اي بي مي هادوك سي سون دي ميثود اوبسوليت علاش حيت كانوا فيهم بزاف د المشاكل كانت بعدا واحد لا ميثود هيا غنبينها بلاتي ما كتخليكش تعمل لا كونفيرسيون ديال كلكو ادريس هاد لا ميثود هادي قديمه هادي شنو كتعطي لها لادريس سو فورم ديال تشار فوالا كتعطي لها لادريس سو فورم ديال ديك تشار ديال ا بي سي دي ياك وهي كتعمل لا كونفيرسيون لون ياك وهذه ما كانتش كتخلينا نعملوا لا كونفيرسيون ديال كلكو ماس كلها بارتيكوليرمون 255 fois 4 دونك هذه ما كانتش كتخلينا نعملوها ودوكو رجعت اوبسوليت ورجعنا كنخدموا غير بهذه دونك شحال هذه فوالا كنا كنعملوا هذه بلس كان افيكتيو حنايا هذيك لا فالور ريتورني حنايا كندخلوا لهذاك لو شون وكان افيكتيوها له مي دابا كنعطيو له هذه كنستعملوا هاد لا فونكسيون حيت هي ال سوكوب بهذاك البلابلا كامل كتعطي لا لادريس اي بي وكتعطي لا هذيك لا فاريابل سوكا دي ار وهي كتستوكي لادريس اي بي فيها ديريكتومون هي كتعمل لا كونفيرسيون هي كتنزلها تما هذه بحال الا قلتو لوبيراسيون انفيرس هذه كتعطي لانتينا هذه راه ماشي انادير هذه راه سوك ادير ماشي انادير سوك ادير ان ما كنعطيوش غير لادريس المهم هاد انادير ما تنساوش هذا راه ستركتور اللي كنديفينيو بها لادريس اي بي وراه غلطه هنايا هذه خاصها تكون سوك ادير ان وهذه براسها حيت غنعطيو ادريس اي بي هنايا وهاد لادريس اي بي غنحطوها في لا ستركتور سوك ادير عاود هذه لانفيرس كنعطيو لا ستركتور سوك ادير كامله بلا فامي بلو بور بلادريس اي بي بلو بوراج وهي كتانفويي لك لادريس اي بي سو فورم ديال تشار ديك ا بي ا بوين بي بوين سي بوين دي
فوالا. دوختكم. واش متبعين معايا هاد لي فونكسيون؟ المهم تبع هادشي فايت حاطه في شي اكزام. لا حيت اصلا هادو كنخدموهم بلو كود، كنخدمو بهم في الكود. هادي خصكم تعقلوا عليها، هادي ضروري حيت هادي خدامين بها في الانيسياليزاسيون. هاد ايدنت اتون ادريس تو نيتورك، المهم هادي هي اللي كنعملوها دائما في الانيسياليزاسيون. كتعطيو له لادريس اي بي ولا ستركتور اللي لا فاريابل سوكات دي ار ديالك باش هو كيشبر هاد لادريس وكيحطها تما. فوالا. لي زوتر هادي المهم هادي اللي قلت لكم اوبسوليت، غير خاصكم تعرفوا حيت هو إلونا بارلي و لي كيسيون ديالو ديال الكور ليكزام راه كاين دي كيسيون دو كور بويسكو هادي كاينه في الكور راه الفو لا سافوا. وهادي كيفاش راه اوبسوليت؟ اوبسوليت مابقاتش كتستعمل، فيها الفايون ما بقاتش خدامه. لا ولكن اين هادي هادي هي منزله عليها لا سوري انات ادير. هادي كتاخد لادريس اي بي سو فورم ا بي سي دي ياك، وكترد لك واحد لونغ. هادي ما بقاتش خدامه، انات اندرسكور ادريس بقاتش خدامه حيت كيف ما قلت شحال هادي كانوا كيعملوا هاد لا كونفيرسيون ابري هما كيشبروا هاد لادريس اللي كيريتيرني لك، اوكي هو كيمشي كيعملها بحال اللي عملنا لو بور ولا فامي ما وي سي بون سين هي ادير. هذيك. حيت دونك دابا ما حيت بقاتش. فاش قلتي فاش طلعتي قبيله وكتقولي بلا راه اوبسوليت، انا صحاب مشى لي عاوتاني عقلي الادريس تو نيتورك كنقول او لا هي انا بالعاني ما بغيتش نزيدهم هنايا حيت هادي هذا هو لو بلوك ا توجور اوتيليزي صافي. كديفيني لا ستركتور ديالك، كتعمل واحد لا فاريابل ابري كتعمل لا فامي لو بور، كتستعمل انت اتو نيتورك ادريس تو نيتورك صافي. هذه اللي خدامين بها كنبدلوهاش. وهادو سي بون ا سافوار. هادي انت نيتورك تو ادريس ما نعرف يكون يسقسينا شي نهار يقول لك كومون ريكوبيري واحد لادريس اي بي واحد سوكا دي ار. هادي سي بون ا سافوار، المهم كاينه في الكور. دونك ماشي شي حاجه غير العكس. انت ادريس تو نيتورك كتهز لادريس وكتحطها في لا ستركتور ديال سوكا دي ار. نيتورك تو ادريس كتهز من هذيك سوكا دي ار ديالك كترونفايي لك لادريس اي بي. فوالا. مهم كاين كيستيون؟ كوثر، نعم. هذيك انت ان تو نيتورك تو ادريس واش خصنا نعطيوها شي فالور؟ فين غادي ترد لنا؟ فين غادي ترد هذيك الادريس؟ كترد لك خصنا نعطيو ريتيرن فاليو. شي تقدر فاريابل ايغال كارغي فاريابل ايغال صافي. كتعمل فيها كتكري واحد لا فاريابل تاع ايطوال وفيها كتريكوبيري حيت هي كترد لك سترينغ. داكوغ صافي. صافي غندوزو لهاد لا ستركتور ديال هوست اند. المهم غير سمول ريكاب بعدا قبل ما ندوزو حيت هذا الاولي ديال لو كوداج. كيف ما قلت لي زادريس اي بي اللي حنايا خدامين بهم غادي نبقاو نستوكيوهم فواحد لا ستركتور اللي هي سوك ادير ان. وهاد لا ستركتور هادي فيها 4 شون: سين فاميلي، سين بورت، وسين ادريس، وسين زيرو. ياك سين فاميلي باش كنبريسيزيو لا فامي ديال لادريس اي بي ولا كنعطيو واحد لا ستركتور لهداك الشيء كي ريست. لو بور هو لو بور ديكوت اللي غادي نستعملوه مع هاد لادريس اي بي. هادي لادريس اي بي هي براسها، وهنايا لو بوراج هادو سو سون دي زيرو. فوالا. المهم عقلوا على هاد لا ميثود انت ادريس تو نيتورك وعقلوا على هاد هوست تو نيتورك شورت. هادي لاش صالحه باش ان هذاك لو بور اللي كنونفوييه يتونفويا بالبيج انديا، حيت لا كونفونسيون هي ان لي ريزو كاملين خدامين بالبيج انديا. باغ كونطخ لي ماشين شي خدام بالبيج انديا شي خدام بالليتل انديا. دونك باش حنايا نحيدوا لو دوت دائما on fait هاد la fonction qui permet ان هاد le nombre هذا يتenvoya بالبيج انديا دائما زعما quel que soit. voilà.
Donc, c'était ça par rapport à l'initialisation de l'adresse. Alors, structure de host ends. Cette structure هي باش كنستوكيو فيها الهوست ديالنا كيكون فيها le nom, les alias, le type de l'adresse, la longueur de l'adresse ou la liste des adresses. حيت يقدروا يكونوا عندهم بزاف ديال les adresses IP. دونك هادو لي تيب ديالهم هما لي تيب العاديين تشار ايطوال دوبل تشار دوبل ايطوال تشار. هادي سي اون ليست ديال لي زاليا ديال هذاك لو نون حيت يقدر يكون عنده شي اسم اخر ولا لو تيب ديال لادريس كيكونوا ديفيني بدي ماكرو داكشي علاش دي انت فوالا. ومن بعد لا لونغور ديال لادريس اي بي. ومن بعد لا ماشي لا لونغور ديال لادريس اي بي كيفاش ستراكتينا لا سي با سا اسمحوا لي دقيقه غنتاكد من هاد الدوني اللي عطيتكم. ستراك سوك ادر بوين داك لا هاد انادير زعما لادريس اي بي انادير راه كنديفينيو بها لادريس اي بي يعني هادي لا لونغور ديال لادريس اي بي وجاتني شويه في شكل حيت جينيرالمون كاين اون ليست دادريس اي بي tu vois donc غير باش نعطي لا لونغور ديال واحد جاتني شويه فيزا. المهم سي سا سكي تيكري في لو كور وصراحه راه ما هضرش عليها معانا حنايا بالهضره مي سي تيكري في لو كور. دونك فوالا هاد الهوست اند وهاد كاينه واحد لا ميثود اللي كتخلينا نجيبو. كتسمعوني؟ الو كنسمعوك غير كتبرز ديك نوتيفيكاسيون ديال بات نيتورك راه طالعه لي كنحيدها وكتعاود طلع. المهم كاين get host by name حتى هي غنبقاو نستعملوها. غتبقى حيت المهم راه كاين واحد ليكزامبل غادي نمشيو له عاد غنجيو نرجعوا لهاد السكت. حنا اون جينيرال كنعرفوا لو سيت ما كنعرفوش لادريس. دونك هذه هي فاش كنحتاجوا هاد لا ميثود كنعطيو لها لو نون وهي كتغتورني لنا كازيمون هادشي كامل ماشي غير لادريس اي بي ولا كتعطينا هاد لا ستركتور كامله فوالا. والهوست كيكونوا مستوكين في واحد لو فيشي تاع داك كيسقسي عليه اللي هو etc hosts. وهاد etc host عاود حتى هو فحال etc بروتوكول عندنا لادريس قدامها الهوست نيم وكيسقسي سا سير ا كوا كي ça permet la résolution du nom local ou la résolution DNS. voilà. غنمشيو ليكزامبل بعدا هذا فيه غير داكشي. دونك هذه هي لا ستركتور هوست اند. كد عندي واحد لا فاريابل اوت في الاولى نول وكنديفيني انا هاد لو نون ديالي ncs.ma. دونك انا غادي نستعمل get host by name باش نعم هذا شي واحد كيفاش هذيك لا ريزوليوشن ديال اللوكال كيفاش لا ريزوليوشن واش غير تيستوكي هذيك واش تي سي هوست ولا تيستوكي لي زادريس لوكال فوالا كيكون عندك لادريس كيكونوا هما دو كولون كيكون لادريس اي بي قدامها الهوست نيم ويقدروا يكونوا بليزيور زادريس وميم اوت. داكشي علاش حنايا هنايا كاينه راه لا ليست دي زادريس هو هابط شاكلين فيها ادريس قدام لو نون ادريس قدام لو نون. صراحه عمرنا خدونا به في شي بو دو كود ولكن المهم هو il existe وراه فيه لادريس وفيه لي نون. دونك فوالا هذا اكزامبل كيعطي غير هو بغى يعمل هاد نون اوت ولكن كان يقدر يجي هنايا اوت ايغال get host by name ويكتب هنايا لا يا ربي حيت خاصو دو تيب هي راه في لا سيناتور ديالها راه كونستانت شار دونك خاصك ديفيني هو الاول. فوالا دونك كديفيني هذاك لو نون دوت ديالك اللي خاصك تفتش عليه و تو شيرش كتعمل مثلا اوت ايغال get host by name ديال هذا. نورمالمون get host اوت خاصو يكون هاد لو تيب host end
وداكشي حنايا سكون في اوت راه دو تيب هوست انت. الا مورا ما عملنا هادي وجبرنا لو اوت ديالنا خاوي، سيتادير كو راه ما قدرناش نجبروا شي ادريس اي بي ديال شي واحد بهذا لو نو هذا. سينو راه كيغوتورني لك، كيعمر لك هذيك لا ستركتور، هذاك اوت ديالك كيعمر لي شون ديالو بديك الشي كوريسبوندون، كيعمل لك لو نون، كيعمل لك لاليا، لو تيب د لادريس، لا لونغور ولا ليست دي زادريس. الا كانوا عنده بزاف، الا كانوا عنده غا واحده، راه كيريتورني لك ليست فيها غير زيرو. دونك كي المهم فوالا، راه ميموري كوبي كيستوكي في هذيك اي بي بوين اس هو الى كريي. دونك فوالا، هو الى شيرشي هذيك لادريس ديال لانسياس وكريا واحد لادريس اي بي سماها اي بي، وهاد لادريس اي بي هي اللي غيستوكي فيها لادريس اللي الى ريكوبيري من هاد اوت. دونك بحال عمل بشي واجب. المهم نعمل واحد الدوره كبيره، غيمشي غيجيب جيت هوست باينين لي دوني ديال هاد لو سيت هذا، ادريس اي بي وداك التخورطو ديالو كامل. ابخي غادي يشبر هادوك، غيهز غير لادريس اي بي وغيستوكيها في هاد لا فاريابل ديالو اي بي. فوالا ميموري كوبي اي بي بوين اس ادريس اس ادريس، حيت قلنا لادريس اي بي كيكونوا فيها 3 ديال لي تيب، اما ديك اس بي 1 اس حتى البي 4، اولا اس دبليو 1 اس دبليو 2 باش تستوكا شورت، اولا اس ادريس باش تستوكا لونغ. دونك فوالا هو مشى اختار يستوكيها هيدا، اي فوالا مشى اكسيدا لهداك لو بروميير اليمون في لا ليست ديال لي زادريس اللي رجعوا لنا، و عطا لا طاي ديال هذا وكيبرينتيهم. وهو هنا يستعمل network to address IP. ديك لا فونكسيون اللي قلت لكم، بحال الا قلت بحال كنعطيو له حنايا لادريس اي بي، هو كيرد لنا دو فاصون انها نقراوها حنايا ديك a.b.c.t. دونك سي صا. المهم هاد هوست انت عمري شفت شي كاستيون كيسقسي عليها ولا كيقول لك ريكوبيريها ولا خدمه اصلا ديريكتومون كنخدمو لا جيت هوست باي نيم ولا حتى شي حاجه. جينيرالمون في اف كتكون لادريس اي بي دوني صافي. دونك هادو قلنا l'initialisation des adresses وقلنا الهوست. دابا لي سوكيت كني هما سو سون دي بو ديال الكانال ديال الكومونيكاسيون في لي دو سونس ياك. دونك يعني اي كومونيكاسيون ضروري ما غادي ندوزو من هذاك لو سوكيت لا من عند لو كليون ولا من عند لو سيرفر. لا كومونيكاسيون كيفاش كتكون؟ دابور كنكرييو السوكيت، كان اسوسيو واحد لا ماشين هذيك السوكيت، ومن بعد كان تكونيكتا، كان ايشونجيو لي دوني ديالنا اي اون فيرم لا سوكيت. ما كنخليوهاش مفتوحه، قال لك كيقدروا يكونوا دي فويت ديال الدوني ايتترا. الوغ لا فونكسيون باش كنكرييو السوكيت هي هاد لا فونكسيون سوكيت، وكتريتورني لك واحد الانت اللي هو لو ديسكريبتور دو سوكيت. الوغ هاد السوكيت كنعطيو لها لو دومين، لو تيب و لو بروتوكول ياك. بعدا هاد الانت هذا اللي كتريتورني لنا الا كان كيساوي موانزا، خاصنا نعملو اون فيريفيكاسيون. الا كان موانزا يعني كاينه ايرور في الكرياسيون ديال السوكيت، والايرور راه كيسقسي عليها علاش اون نا با بو كريي هذاك لو سوكيت، علاش رجعت لنا ايرور، علاش لان واحد في لي بارامتر ايروني، اولا اون نا با لي بريفيليج باش نكرييو هذاك لو سوكيت. ومن بعد مهم الا ما كانتش شي ايرور غادي تعطينا واحد الانت اللي هو سوبيريور و ايغال 3. علاش؟ لان 0 و 1 و 2 ريزيرفي. 0 للكلافي اولا اس تي دي ان، واحد لليكرون اس تي دي اوت، وجوج هي اس تي دي ايرور اس تي دي او دبل ار هي د الايرور. دونك هاد الثلاثه عمرهم ما كيتعطاو، كنبداو دائما من 3. فوالا هاد لي بارامتر حنا نشوفوهم. المهم قلنا لو دومين، لو تيب و لو بروتوكول.
هذه قلت هوست باينين فوالا. كاين لي دومين كتعطي لهم واحد في هادو. المهم بي اف ان بحال تقريبا سين فاميلي اللي قلنا كاينه في سوكا دي ار ان. دونك ميم شوز. حنايا غنبقاو نخدموا بافينيت عاود هي اللي خدامين بحال بي اف بحال ا اف نفس الشيء. ولا قال لكم علاش بحال بي اف بحال ا اف، حيت كاين واحد لو فيشي socket point h اللي ليكيفالونس كاينه فيهم ديفيني. دونك بغيتو تكتبوا بي اف بغيتو تكتبوا ا اف. صافي فوالا هادو لي تيب تقريبا نفسهم اللي كاينين في سين فاميلي. وكاين سوك ستريم كاين هادو بلوتو لي دومين وكاين لي تيب. فوالا لي تيب حنايا جينيرالمون غنبقاو نخدموا بسوك ستريم حيتاش اصلا مورا هادين غنبقاو نهضروا غير على لو مود كونيكتي. فوالا كاين لو تيب هادو ماجيسكول غير انا نسيتو. كاين سوك ستريم اللي غنخدموا بها دائما سوك ديغرام ولا سوك داتاغرام وسوك رو. هذا تقريبا غير زعما بحال الا كتقول له راه مونيكتي حيت فوالا لانتيغريتي شنو دون دوكتي ما نعرف. المهم ما عرفتش كونيكتي فيابل سيكونسي لي ريكيت اون كو. المهم هاد سوك ستريم هي اللي باش خدامين هي عقلوا عليها هي لو مود كونيكتي. سوك داتاغرام هي مود نون كونيكتي كيكون خدام به اي دي بي. وهذا سوكرو عمرنا خدمنا به عمرو هضر عليه غير كاين في الكور. دونك هذيك خليك سا بيرمي مع كومونيكاسيون ديريكت افيك لا كوش اي بي. صراحه عمرو خدموا معنا وعمري شفتو شي اكزومبل. دونك مديوها شي فيه بزاف. وكيبقى لنا فينالمون اخر بارامتر هو البروتوكول. هذا نقدروا نعطيو له زيرو. علاش؟ لان الا كومبينينا لو دومين مع لو تيب راه تقريبا كنعطيو له لو بروتوكول. دونك ما بقى ما يزيدو نقولوا بحال اي فينات مع سوك ستريم صافي ديريكتومون سي تي سي بي عطي له زيرو ماشي شغل كيزيد. عاود اي فينات مع هادي راه هي لو دي بي. دونك زعما هاد لا تروازيام غنبقاو نعطيو لها فريمون زيرو ما كاينش شي بروبليم. هاد l'erreur je pense si erreur on renvoie -1 et time default je pense. المهم هادي الصراحه هاد لا رمارك ما عقلتش واش كتبتها ولا علاش كتبتها. بديوهاش فيها. فوالا هادو غير بوغ لي كونستركتور ديال السوكيت. تعقلوا غير على الدومين وتايب. وحنايا غنبقاو نخدموا بايفينات وسوك ستريم. هادشي اللي اصلا هادشي اللي عندنا في الكور لو مود كونيكتي. انسويت بعدا هاد لا رمارك هادي نسيت ما نقولها. كان قال لنا حتى هو غير هيدا واحد النهار كاين لي بروتوكول كاين فوالا كاين فيهم كاين اللي كيكونوا ستيتليس وكاين اللي كيكونوا ستيتفول. كيف ما قلنا قبيله ملي كنكريو سوكيت خاصنا كان اسوسيو لا ماشين كنعملوا لا كونيكسيون لي شونجي لا فيرميتور. كاين دي بروتوكول اللي غير يعمل لك لا ريكيت غيشد عليك لا كونيكسيون سول ريكيت وغيطفي عليك صافي علينا وغيشد لا كونيكسيون. هادو سو سون دي بروتوكول ستيتليس بحال اتش تي تي بي. باغ كونطخ عقلوا على ليكزامبل ديال اتش تي تي بي حيت قال هو مكتوبه في الكور اتش تي تي بي راه سي ان بروتوكول لي ستيتليس. و ستيتفول هو الانفيرس يعني كيخليك ماشي الانفيرس فريمون حيت الانفيرس غيكون هو كيخلي لا كونيكسيون مفتوحه مي نو كيعطيك بحال الا قلتي لو طون باش انك تريتي واحد بزاف ديال لي روكيت في لا ميم كونيكسيون. زعما ماشي غير روكيت ويشد الباب لا بلاتي غير كاين واحد بحال الا قلتو تايمر ولا ماشي غير فيغ لا فان ديال واحد لا روكيت غيشد. دونك ولي زيكزامبل كاين اف تي بي وكاين تلنت. دونك هادو بجوج ستيتفول. فوالا دونك دابا غنمشيو لي سوكيت مود كونيكتي. عندنا ان كليون عندنا ان سيرفر. دونك من لو كوتي كليون شنو كيعرف لو كليون كيتكونيكتا لواحد لو سيرفر كي انفويي له هو كي ريسيفي منه واحد لا ريبون كي انفويي له واحد لا ريكيت وكيتسنى واحد لا ريبونس وكيفيرمي. دونك هادشي اللي كيعمل لي كليون ما عندوش بزاف 4 الحاجه ودائما في هذا الوقت. دونك فوالا هادو هما لي فونكسيون اللي كنعملو بهم. كاين لا فونكسيون دونك حنايا بلاتي
دابور كنكرييو سوكيت ياك عقلتوا عليها كنعملوا سوكيت لا في الكليون ولا في السيرفر بجوج حيت ضروري خاصهم يهضروا بجوج بيهم دونك خاصهم لو بو ديال القناه الكومونيكاسيون ديالو دونك اول ايطاب كتكريي سوكيت ابري كتعمل لا كونيكسيون قلنا لا فونكسيون ديال السوكيت هي فوالا كتغوتورني لك واحد الانت وهذا الانت هذا هو لو ديسكريبتور ديال السوكيت اللي كريينا حنايا دونك ملي غادي يكريي هذاك السوكيت غادي نريكوبيريوه فواحد لا فاريابل دي اس اللي كنكونوا في الاولى ديفينيناها دونك هذا الدي اس هذا il contient هذيك لا فالور ريتورني بلا فونكسيون سوكيت ensuite كنعطيو له لادريس ديال السيرفر اللي باغي نهضروا معاه حنايا اي سايز اوف ديال سوكات ديال هادي فوالا دونك هاد كونيكت الى عطاتك 0 سي بون كتكمل الى عطاتك موان 1 يعني كاين اشاك وصافي كتوقف كتخصك تعاود مورا الكونيكت خاصك دابا صافي تو تي كونيكتي خاصك تونفويي لا ريكيت ديالك دونك كتونفوييها اترافير هذاك السوكيت ديالك دي اس دائما كتونفويي ان ميساج و لا لونغور دو ميساج اما كديفينا ب strlen او لا سايز اوف ميساج اللي بغيتو والفلاغز دونك هذا الانت هذا كي اللي كتريتورن لنا لا فونكسيون send كيكون اما موان سيتادير كاين ان اشك اما ان اللي هو لو نومبر دي زوكتي كنا انفويي ياك هاد الفلاغز هادو صراحه البروف ما دارش عليهم بزاف دونك غنقولوا لهم هنايا كاين هادو سو سون دي ماكرو اللي كانوا ديفيني كاين لي ميساج اورجون او بي كاين شنو هادي ميساج نو سيجنال ماشي شنو هو داكشي معرفتش نقرا on ne voit pas l'erreur SIGPipe si شنو هي هادي coupe la connexion si correspondant coupe la connexion زعما voilà c'est exactement ça on voit pas l'erreur حيت il a le correspondant coupe pas la connexion كتونفويا هاد l'erreur SIGPipe حنا الا بغينا ما تونفوياشي كنتصرضوا مع هاد الفلاك ديال نو سيجنال هادي زعما غير قبطوا انفويي ودا تبلوكات اذا تبلوكا كتانفويا هاد لي اي اغان كاين عاود الفلاك ديال دونت راوت هي زعما ما سون سوسيي دي روت جو بونس واخا يكون زعما مود كونيكتي فو با سو سوسيي دي روت المهم انا قلت لكم اون جينيرال هاد البروف عمرو هضر على هاد الفلاك ولا عمرو زعما قال شي حاجه وحنايا جينيرالمون كنصردو بالزيرو كنخدمو زيرو وكنزيدو مع الطريق كنبقاوش فوالا قلنا مورا السند كاين الريسيف وبحال سند بحال الريسيف نفس لي بارامتر الديسكريبتور دو سوكيت حيت لو ميساج اللي السوكيت اللي صارت منه هو اللي غنغوسيفي منه لو ميساج و لا لونغور دو ميساج الوغ بيسكو حنا هذاك لو ميساج سي ان ميساج غوسو دونك ما عارفينش لا طاي ديالو دوكو كنعملو اون بوكل كنعملو 1024 هنايا طونك داكشي اللي اون روسو باقي حيت كيف ما قلت راه ريسيف بحال سند بحال ريسيف راه كيونفويو لو نومبر كيغونفويو في لو كا ديال لا ريوسيت وما كاينش شي فيرميتور لو نومبر دي زوكتي روسو دونك بوغ افوار هذيك لا لونغور دو ميساج اون بوكل كنبقاو نبوكليو على هاد لا فالور غونفويي طونك اللي باقا ستريكتومون بوزيتيف كنبقاو كنغوسيفي اون فوا اون ريسوا واحد لو 0 اوكتي صافي يعني اما لا فيرميتور اما اون n'a rien reçu donc voilà ou moins 1 s'il y a échec المهم لي بارامتر راه ميم شوز كو سند غير هذيك لا لونغور دو ميساج في سند كنعملوا استرلن او لا سايز اوف وهنايا كنعملوا اون بوكل على 1024 حيت حنايا ما عارفينش لا طاي ديال الميساج غوسو حتى هادي عاود فيها الفلاكس ديالها او بي هو recevoir les messages urgents pic
هاد بيك هي ليترالمون بيك بالانجلي كتقرا كضرب طليله على لو ميساج. دابا نتينا حيت لي ميساج اللي كيوصلوا راه كيتستوكاو فواحد لا ليست اتونت ولا دوكو نتينا ملي كتستعمل الفلاغ بيك يعني كتقرا هذاك لو ميساج تو لو ريسوا فوالا. ولكن الا حيدتي الفلاغ بيك في لا ريسبسيون سويفونت راه غتريسيفي لو ميم ميساج. علاش؟ لان انت ضربتي عليه غير طليله ماشي حيدتي بحال ما سي تو نا با officiellement reçu. Voilà, wait all هذه on va bloquer la lecture حتى طلع شي erreur ولا la longueur du message épuisée. Je pense حتى كيتكمل la réception. Et don't wait هي كل message reçu كل غيتقرا. Donc voilà كاين قلنا connect send receive ودابا close كاين هاد لا فونكسيون اللي هي سامبل اللي دائما غنبقاو نخدموا بها. كتعطي لا ديسكريبتور سوكيت وهي كتشدو. عاود دو ميم موان 1 pour l'échec 0 pour la réussite. اولا كنعملوا شات داون كنعطيو لا الديسكريبتور سوكيت ديالنا اللي بغينا نشدو وكنعطيو له واحد الفلاغ. هذاك الفلاغ اما كنقولوا له حيت دابا بحال السوكيت ديال الكليون كنقراو منه وكنكتبوا منه فيها سند وفيها ريسيف. دونك راه فول دوبلكس. دونك نقدر نشد انا غير لا ليكتور اولا نشد غير ليكريتور اولا نشدهم بجوج. دونك هذه سا ريفيان هذه راه بالفلاغ جوج راه هي كلوز. دونك وهادو الا بغينا نشدو غير واحد بحال انا جو في فيرمي هذيك لا ريسبسيون وغنبقى غير كنكتب اولا العكس. هادشي اللي كاين في الكوتي كليون. دونك ماشي بزاف كونيكت سند ريسيف كلوز. كاين ان بو دو كود اللي غيبقى يصلح لنا دائما لو ميم كود غير هو شنو كيبقى كتبدل في السند في لو ميساج كو تو فا انفويي اولا فوالا لو ميساج كو تو فا انفويي وكيفاش غتافيشي هذاك الشيء كو تو ا روشي. دونك هذا هو لو بو دو كود اللي غادي بحال جينيرال هذا اللي دائما غنبقاو خدامين به تقريبا. دونك في الاول كتعمل لا فاريابل ديالك ديال الديسكريبت بلاتي مفهومين هاد لي بارتي ديال الكلاينت ماشي حيت مورا الكود صافي غندوز للسيرفر سي بون ياك. وي ما فهمتش حلفتي صافي سي بون سي بون. ما كنزربش ياك ما كنزرب اخذ لا هي هذيك صافي. المهم كنبداو بالديسكريبتور سوكيت. هذا اللي غنستوكي فيه الديسكريبتور سوكيت اللي ملي غنكرييه. هذه ريكويست وهذه ريبونس. فوالا فيهم هو عطى لهم واحد السايز ديالو بغا 2014 علاش بدا بهادشي. يقدر تبدا مثلا تقدر تعمل في عطيده يكون عندك سترينغ ديالك ديجا في الاول زعما مديفيني هنايا زعما غير بوغ لي شوز بحال هيدا جو بونس ولا المهم بو امبورط. صافي كاين كيف ما قلنا كنبداو دائما بالانيسياليزاسيون ديال لادريس. دونك لادريس ديال السيرفر ديالي كنعطيلو لا فامي كنعطيلو لو بور وكنعطيلو لادريس اي بي اي لو بوراج. دونك هذه لا بارتي ديال الانيسياليزاسيون ديال لادريس اي بي. كنعمل لو سوكيت ديالي ها هو سوكيت بي اف اي نت سوك ستريم اي بي بروتوكول تي سي بي. كما قلنا اي في نت مع سوك ستريم راه هي تي سي بي. كان يقدر يحيد هذه ويعمل اصلا زيرو سي بون فوالا. دونك مورا لا كرياسيون ديال السوكيت كاين لا كونيكسيون. دونك سي هاد المهم سوكيت ديسكريبتور لادريس ديال السيرفر و السايز اوف سوك ادير. هنايا كنا بحال مثلا الا ما كناش حنايا عارفين احنا حيت حنا خدامين باللوكال هوست ولكن الا ما كناش عارفين هذه كنا هنا نقدروا نعملوا ابل get host by name. نعملوا get host by name وغترد لنا host end ونعملوا هذيك لا ديمارش اللي عملنا في هذيك التصويره اللي قبيله هذيك الكود قبيله. دونك هذه في لوكا ديال لادريس اي بي حنا عارفينها. سي ايغال موان يعني اشيك وكان فوالا كان ريتيرني ونخرجوا. ريكويست عامره بدا زيرو و ما عرفتش علاش 2024 زعما 2024 الوالا عامره بدا زيرو
اي جيتس ريكويست بحال كتريكوبيراها من الكلافي جيتس باش كتريكوبيراها من الكلافي وكتانفوييها ابري فوالا كتعمل سند كتعطيه السوكيت ديالك اللي غتسرد منه لا روكيت ديالك هي حيت حنايا ها فين عمرناها اي لا لونغور ديال هذيك لا روكيت حيت حنا كنعرفوها دونك فوالا دونك معروفه كنقدروا نعملوا استغلال او لا سايز اوف وهنايا زيرو الفلاغ ديالنا اللي عمرنا ما قيل حتى غنستعملوها دونك زيرو صافي انا جي انفويي جي reçu une réponse donc tant que هذاك الشيء اللي جي reçu est supérieur à 0 c'est-à-dire دابا لا فونكسيون de receive راه كتانفويي لنا كترونفويي لنا le nombre des octets اللي reçu donc tant que c'est strictement supérieur à 0 كنبقى كنبرينتي une fois كي كنوصل لزيرو يعني السوكيت تشدت فوالا صافي سي بون كنبرينتيو اون بوكل نخرجوا من لا بوكل اي ميم سيت ريكويست 0 1024 هادي باش عاد كنعاود نخوي الريكويست ديالي وسالي جو دوا فيرمي ما غاديش يمكن نخلي داكشي مفتوح دونك جو دوا فيرمي باش نيفيتي لي بروبليم ونيفيتي المشاكلات دونك سيتي صا على لو كليون دونك هاد لو كود هذا راه تقدروا هذا هو لا باز دونك شنو غيبقى كيتبدل غادي تبقى لو بور الى مع 99 جو بونس حتى النت ياك ما عرفت شنو هي 99 هذا هو اللي غتبقاو تخليوه ابري في ليكزام غادي لا ما استنى المهم الله اعلم شنو هي 99 في ليكزام كتبدلوا لو بور الا كان دوموندي الا قال لك كلكو سوا تقدر كاع تخليه 99 و لادريس اي بي ou bien يعطيك لادريس اي بي ديريكتومون دونك مزيان كتجي كتبدل هنايا غير لادريس اي بي سينو vous faites appel هنايا ما بين هاد سينبور و انت ادريس نيتورك هنايا كتعملوا ابل الجيت هوست باي نيم كتعطيو له هذاك لو سيت اللي بغيتو تدخلوا له كي اونفايي لك هو لا ستركتور هوست انت ومن هذيك لا ستركتور هوست انت كتهزوا لادريس اي بي ديالكم وهذيك لادريس اي بي ملي غادي دوزوها تجيبوها هنايا اون بارامتر دونك هادشي اللي كيتبدل في هاد لا بارتي ديال لينيسياليزاسيون و لو تريتمون على لي ميساج ا انفويي و لي ميساج ريسو هنايا راه سامبل برينتر يقدر يقول لك ما تسمى فيها شي حاجه ولا خرج منها شي حاجه ولا عمل لها شي ملتيبليكاسيون دونك هنايا غادي تزاد في لا بوكل وايل والا كانت شي حاجه على السند غادي تزاد هنايا مي سينون شي اخر كلشي كيبقى تقريبا جمع هذا في لو كاز ديال ان سول كليون و ان سول سيرفر ان سول كليون فوالا côté serveur alors le serveur شويه باش نبدل على لو كليون دابا خاصو البايند وخاصو موراها بلاتي انا نقول لكم شنو هي كل حاجه ليسن اكسبت سمحوا لي هنايا راه ريسيف ات سند حيت السيرفور راه كيكون الكليون كونتاكت دونك لا ريسبسيون عاد لا لونفوا ومن بعد موراها لا فيرميتور الوغ هنايا لا ريسبسيون لونفوا ولا فيرميتور نفس الشيء كو لو كليون دونك ما غاديش نعاودو نهضروا عليهم داكشي اللي قلنا راه سي سوفيزون باغ كونطخ البايند بحال تصبر واحد السوكيت دابا لو سيرفور كيخدم بدو سوكيت في لو كا ديال ان سول كليون خدام بجوج ديال لي سوكيت وحده كيصنت منها ياكم وحده كيعطيها للكليون ماشي كيعطيها وحده كيصنت منها على اي كليون ووحده حتى كيجي واحد لو كليون اللي كونتاكتانا عاد كان اكسبتيوه وملي كان اكسبتيوه ما كنبقاوش نكومونيكيو معاه في هذيك السوكيت اللي كنصنتو بها حنايا كنعملوا بها لي سنين على لي كليون اخرين كنعطيو له واحد السوكيت باش يكومونيكي هو معاها دونك في لو كا ديال السيرفر مونو كليون عندنا جوج ديال سوكيت ديال لي سنين وسوكيت هي اللي كان اكسبتيو منها هي اللي كان اكسبتيو فيها لا يا ربي كان اكسبتيو من هذيك ديال لي سنين مي بور لي تريتمون يعني في الساندو ريسيف هنايا كنمشيو كيخدم في هذه في واحد السوكيت اللي كنخريوها له ليلو بوحدو باش نهضروا معاه هو دونك هنايا في ساندو فريسيف ما كنعطيوش سوكيت ديال
ديال لي سنين، انما واحد لا سوكيت اللي تكريات لوغ اون فوا انا كان اكسبتي كليون، كان اتاشي له واحد كان اسوسي له واحد سوكيت ديسكريبتور وكنخليه يكومونيكي فيه تما باش انا كنبقى نعمل لي سن ديالي. فوالا دونك البايند قلنا كتكون عندي ديك السوكيت الديسكريبتور سوكيت ديالي اللي كنعمل بها الليسن. المهم كنكون ديجا كرييتها و عطاوني واحد دي اس اس ديالها، واحد ديسكريبتور ديالها ديسكريبتور دو سوكيت سيرفر دي اس ديال الكليون فوالا ديسكريبتور ديسكريبتور سيرفر دو سوكيت ديال سوكيت كليون. فوالا دونك هادي كان اسوسي هاد البايند كان اسوسي لهاديك السوكيت ديالي، كان لادريس ديالي انا في السيرفر. كيف ما عقلتو في الكليون ملي كنكريي السوكيت ديالي كنا خلينا من هنايا فوالا كنعطي لها هادي ديالي، مي كنعطي لها لادريس ديال السيرفر، كنعطي لها السوكيت ديالي وكنعطي لها لادريس السيرفر اللي غنكونتاكتي. باغ كونطخ انا ملي كنكون يا ربي فين باغ كونطخ انا ملي كنكون سيرفر كنعطي السوكيت كنعطي لها لادريس ديالي انا ماشي ديال الكليون، حتى انا ما عارفش الكليون، عارفه غير راسي هاد الساعه. دونك فوالا كتكون موان زان الا وقع لنا شي مشكل، سينو راه زيرو وراه حنا مزيان. افيكتيفمون لادريس ديالي رجعت اسوسي لهاد الديسكريبتور سوكيت ديالي انا. ابري البايند كنعملوا ليسن، دونك هذيك السوكيت ديالي كنبقى نصنت وكنعطي لها واحد لو ماكسيموم ديال لا فيل داطون، عطي لها واحد 10 ولا. دونك انا الا كانوا عندي اكثر من 10 في لا فيل داطونت ما كنبقاش نصنت. ensuite مورا ليسن انا جو سوي ان تران d'écouter. une fois كيجي واحد لو كليون كنسيقلو الخبر، دونك جو دوا لاكسبتي. فاش كنأكسبتيه كنعطيلو لادريس دو كليون وكنعطيلو لا تاي د لادريس والسوكيت اللي انا اكسبتيت منه ياكم بلوتو السوكيت اللي كان ليسني منه مي وهي هاد لاكسبت هي اللي كتريتورني لي واحد السوكيت كليون. دونك هاد لا سوكيت هادي اللي ريتورنات لي هي اللي غادي نبقى نكومونيكي بها مع لو كليون. دونك هنا كيكون عندنا جوج دي اس اس و دي اس سي و طونك لا ليست داتونط راه خاويه لا فونكسيون بلوكي. فوالا هادي كتغتورني موان زان الا كان شي اشيك وشي حاجه ستريكتومون سوبيريور ا زيرو ريوسيت. علاش؟ لان الديسكريبتور سوكيت كيكونوا ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. دونك هنايا كيف ما قلت 4 5 et 6 راه لا ميم شوز. اسمحوا لي دقيقه. سلام. المهم قلت سند ريسيف والكلوز راه ميم شوز كو لو كليون، غير ما ننساوش بلي سند ريسيف فواحد السوكيت والبايند ليسن والاكسبت سوكيت وحده يا اخرى. دونك هادو غير ما ننساوها. والكلوز خصنا نفيرميو كلشي فيغ لا فان ديال الكومونيكاسيون مع الكليون. خاصنا نشدو هذيك ديال اللي كريانا للكليون، ولا كنا غنساليو كلشي راه كنشدو السوكيت ديال سيرفر صافي ما بقينا غنعملو والو. وهذا نورمالمون لو كود ديال لو سيرفر هذا عاود حتى هو كود اللي جينيريك اللي يقدر يصلح لنا. هذا تقدروا تخليوه تبدلوا غير في لو تريتمون ديالو. دونك غنمشيو فيه ليني بار ليني. عندنا الديسكريبتور سوكيت ديال السيرفر وديال لو كليون. عندي ريكويست. مهم جو دوا انيسياليزي لادريس ديال السيرفر و لادريس ديال الكليون حيت نورمالمون في اكسبت راه كنونفويي لادريس كليون. دونك خاصني انيسياليزي بعد déclarer deux variables de type SOCADR. كاين جو بونس فوالا كاين الاكسبت كتبغي لا تاي ديال لادريس كليون. دونك خاصنا باش ما نخليوهاش سايز اوف دائما كنعملوا واحد لا فاريابل لونغور ادريس كليون اللي هي سايز اوف ستراكت SOCADR. كنعملوا سيرفر هذه لينيسياليزاسيون ديال لادريس ديال السيرفر. عندي ليكوت على هاد لو بور، عندي لادريس اي بي ديالي هادي، عندي لو بوراج لا فامي اي فينيت. دونك هذه لينيسياليزاسيون دائما كنعملوها.
après après خاصني دابا j'ai fait l'initialisation خاصني créer السوكيت ديالي فوالا كنكريي السوكيت كيف ما كنكرييها عادي. هاد البرينت غير زادو غير بور ساسيوري وقيلا مني حيت ما عملش شي اف كدا نيجاتيف. المهم كيعطيه لو نيميرو ديال السوكيت ديسكريبتور ديال السيرفر. كيعمل البايند باش كيفيريفي s'il y a erreur راه كاين بروبليم سينو راه اون كونتينيو باش الا كانت ايرور اون ناريت كاريمون. صافي عملنا البايند كنبداو ليسنين. وانا انسيستي باللي البايند راه لادريس ديال السيرفر ماشي ديال الكليون. ابري كنعملوا ليسنين حنايا عملنا لا تايماكسي ديال لا فيل داتونت هي 10 دونك قلنا موانز الا كانت ايرور وهي هادي كن افيشيو بلي سي ان بروبليم ديال اللسان كنكيتاو اي كنبداو لا بوكل. نورمالمون لي تريتمون ديال الكليون كيتعملوا في لا بوكل واحد واحد زعما المهم اون اكسبت واحد لو كليون بلاتي دقيقه عاود سمحولي. المهم قلنا كنعملوا ليسن الا كان موانزا كاين بروبليم وكنخرجوا. سينو كصافي كنزيدو كنأكسبتو باغ هذيك السوكيت ديال لسنين وكان اسوسيو واحد وكنكريو واحد سوكيت كليون. اي كنبداو لا ريسبسيون هي الاولى كيف ما قلت اف ريسيف دونك حنايا راه باقيين اون ريسوا كيلكو شوز غنبقاو نونفويو في هذا لو كا هذا راه الا ريسيو لا ريكيت و الا انفويي لا ميم ريكيت غير زعما المهم جينيرالمون ماشي لا ميم شوز اللي كتريسيفا هي اللي كتنفويي. المهم هذا غير اكزومبل غير باش نعرفوا لي زيتاب كيف ما قلنا initialisation كتكريي السوكيت كتبايندي كتلسني كتريسيفي كتساندي ساليتي مع لو كليون كتشد هذيك ديال لو كليون ساليتي كلشي كتشد السوكيت ديال لو سيرفر. المهم لا لي سيرفر راه ما كيتطفاوش دوكو هاد الكلوز عمرنا ما نوصلوا له. فوالا هاد لو كود هذا هو اللي زعما فريمون خاصو يكون عندكم ديجا مكتوب باش ملي تكون شي حاجه كيتبدل لو تريتمون على ريسيف وعلى السند ماشي شي حاجه كبيره اللي وهاد لادريس والبور ديالك اللي كيكون عاطيك البروف في ليكزارسيس. نعم ماشي كنقارن البروف المهم في الكوتا سيرفر بحال كيشد هو اوتوماتيكمون راسو اون فوا كتسالي واحد الكومونيكاسيون كيشد راسو. شكون هو في الكوتا سيرفر كيشد ما فهمتكش شنو اللي كيشد بحال زعما الكانال كومونيكاسيون بينه وبين لا ماشين ما بينه وبين الكليون كوتا سيرفر اوتوماتيكمون بلا زعما هذا ديسكريبتور سوكيت اللي انا اسوسييت للكليون ديك الكلاود. المهم عاقل على كنقال شي حاجه على كونكو ان السيرفر بحال تقول اغيت الكومونيكاسيون اون فوا كيسالي مثلا ديك بلاتي هادوك هي اللي قلت قبيله جو بونس راه كنهضر عليها في وسط هاد لا بارتي كنجبد ستيتليس و ستيتفول جو بونس هذه اللي عليها كنهضر اكزاكتلي كنجبدها في فوالا. حنايا ماشي متاكدين واش ستيتليس ولا ستيتفول. شكون هو 99 بغيت نعرف شكون هو 99 التي انا نشوف غير هاد لو بور اللي كيعمل البروتوكول
حتى واحد ما المهم على حسب لو بروتوكول الا كان stateful راه غيشد ياك stateful هو اللي بلوتو stateful ما كيشدش stateless كيشد اوتوماتيكمون دونك حنايا بيسكو ما عارفين شي ما تقدرش ما تمنشنيش هاد كلوز فهمتيني هلو دونك فوالا هي ديك اللعيبه ديال غيشد اوتوماتيكمون هي ديك ديال لي بروتوكول ستيتلس المهم هادو كاينين في الكور وكان حتى حنايا كنعملوا معنا واحد النهار جبت التيرمينال بدا كيكتب كاين اللي خاصنا جو بونس نكونوا عارفينهم في الكور كاين نت ستات هي اللي الو هلو كنسمعك كاين نت ستات كتعطينا لي بور اوفر لي كونيكسيون لي سيرفيس وكنعطيو لها على حسب شنو غنعطيو لها حنايا المهم هاد كاين اكثر من هيدا مي هو اللي عطينا في الكور كان عطينا هي اول زعما كلشي كاع لي بور اوفر لي كونيكسيون لي سيرفيس تي اللي خدامين بالتي سي بي او اللي خدامين بي تي بي بال لي اون كور ديال لي سنين وهذا l'adresse IP son nom حيت هي جو بونس كترد l'adresse locale l'adresse distante programme name هذه son nom دونك هذه ما تعطيكش داك لو نو هذه بي باش كتعطيك غير البي اي دي ولو بروغرام هاد نت ستات كتافيشي لنا داكشي اون كولون بروتوكول سويفي ب ريكويست كيو و لا ريسيفد كيو ويلي ريسيفد كيو المهم لا فيل ديال الريسبسيون لادريس لوكال لادريس ديستونت ديال هاد لا كونيكسيون ليطا واش استابلي سنين واش بلا و البي اي دي و لو نون دو بروغرام هادو اون جينيرال كيكونوا زيرو المهم حتى في ليكزومبل اللي كنعطي البروف في اللي عامل هو في لا ماشين ديالو تقريبا كلشي كنهابط بالزيرو فوالا وهاد ليطا هادو كاين ديفيرون زيطا كاين الصراحه ما عرفتش هادشي واش فريمون سا سير ا كوا ما زعما واش سي انتريسون ا سافوار مي المهم كاينين في الكور دونك خاصنا نكونوا عارفين كاين استابليشت هاد سين سنت المهم هادي بحال دوموند دو كونيكسيون دوموند روسو هادي فان ويت واحد فان ويت جوج تايم ويت المهم هادو راه الا بغيتو من بعد الا فوزيت انتريسي غير العقره هما نكتبت هذوك لي ديفينيسيون اللي عطى البروف كاين هاد لي زيتا كاين دوطخ ايتا كاين هادو عاود كلوز ويت لاست اكنولجمنت ليسن شنو هادي كلوزين و انون المهم هاد البلا كامله كاين واحد فوالا كاين واحد لو شيما اللي كيشرح لك كيفاش كنقدروا ندوزو من كل حاجه لحاجه كيفاش كتكون كونيكسيون فيرمي كنرجع في ليسان كنرجع هنايا دوموند دو كونيكسيون دوموند اكسبتي كونيكسيون ايتابلي كتسنى اخر اكنولجمنت باش تفيرمي اخر اكنولجمنت على اخر دوموند تريتمون ولا ما عرفتش شي حاجه بحال هيدا المهم هادشي سي فريمون با انتريسون كاين في الكور الا بغيتو زعما راجعوه انا نعاود نوفاي لكم هادشي سينو كاع ما فهمتوش الكتابه ديالي ولا شي حاجه دابا نقول لكم السلايد اللي كاين فيها هاد لي ديتاي هادو وكاين لوطر كوموند المهم كاينه نت ستات وكاين اليس اوف بيسكو هو عاطي غير جوج لي كوموند ما عرفتهم واش شي حاجه مهمه ولا لا دوكو كتبتهم غير هيدا هاد اليس اوف كدعطينا لي زوتيليزاتور و لي بروغرام بار فيشي خاصنا دابور ما كتخدمش غير هيدا من راسها دونك خاصك ضروري تانستاليها عاد باش تقدر تخدمها دونك هذه لا كوموند بور لانستالي apt get update and get install lsof وكتغوت تغني لك داكشي تقريبا اون كول ماشي تقريبا اون كولون كتعطيك لا كوموند البي اي دي ثريد اي دي اليوزر الفايل ديسكريبتور لو تيب اي لو نو دونك المهم هادشي راه سي با فريمون انتريسون
فوالا. وكاين لي زوبسيون ديالها، كل اوبسيون الا زدتيها شنو كتعطيلك. كتعطي مثلا تيغي او بالروت مثلا كتعطيك فيشي اوفر باغ روت بلس دي، وكتعطي لها واحد الريبرتوار كتعطي لك لي utilisateur اللي خدامين في هذيك الريبرتوار. المهم بي اي دي اي كتعطي لك لي بروسيسوس اللي خدامين بالريزو، وهذه ان بي اي تي سي بي. وكتعطي لها واحد لو بور، يعني لي بروسيسوس اللي كيكونوا هذه عطاها اكزامبل، داكشي علاش كتبتها هي كامله مكمله. كتعطي لك لي بروسيسوس اللي خدامين اللي كيصنتو على واحد ماشي كيصنتو خدامين ولا مع كيلكو سوا ليطا على واحد لو بور بيان ديفيني بالتي سي بي او تيغي اي، سيتادير راه الريزو داكشي علاش كاين التي سي بي وتخربق. المهم هادشي راه عمرو هو هضر عليه في الكور واقيلا بعدا، سورتو هاد اليس اوف هو ديجا في الكور كان ورانا واحد ليكزامبل ديال نت ستات. صافي. اخر بارتي هي لي سيرفور ملتي كليون. دونك الا كنتو فهمتو هذيك لا بارتي ديال سيرفور كليون سيرفور واحد هادو غيجيوكم ساهلين. اذا كانت عندكم شي كاستيون في الكليون واحد وفي سيرفور واحد نقدر نرجع دابا قبل ما نبداو لي سيرفور كليون. all good. pas de question. صافي. وليزبيل نعم. وليزبيل غير دوزي المهم سيرفور ملتي كليون الا بحال بقينا بهذاك لو سيرفور ديالنا كنا نقدروا نعملوا واحد لا بوكل غير نيتيريو ما بين لي كليون. شاك كليون نبداو ندخلو كليون باغ كليون، ندخلو لو بروميير كليون اكسبتيوه صافي عاود اي بلس بلس ونزيدو عاود بوكل. المهم عادي. وقال لك هذاك الشيء سي تري لون و سي با افيكاس. دونك كاين 3 سوليوشن لهاد ليدي العابطه. كاين اما نخدمو بلي بروسيسوس، اما نخدمو بلا ثريد، اما نخدمو بلا فونكسيون سيليكت. صراحه الى با ديفلوبي هاد لا بارتي ديال ثريد، دونك حنا كنعرفو غير كومون طرافايي بلي بروسيسوس اي بسيليكت. الوغ باش نخدمو بلي بروسيسوس حنا كنعرفو كنكريو بروسيسوس فيس بالفورك، والفورك كتغوتورني لنا زيرو الى كنعملو واحد ان ايغال فورك، واذا ان ايغال زيرو هذاك لو بو دو كود اللي كاين في لا بوكل اف راه لو فيس اللي خدام به. الا كان لا ماشي زيرو، هادي راه ان ويلي هادي راه ان. المهم ديوش عليا بزاف، هادي راه ان خوتي، حيت نورمالمون لو بير كيرجع له في لا فاريابل ان البي اي دي دولدو. دونك فوالا هنايا راه خاص ان، خاص واحد الاي ولا جي ولا كا ولا المهم ماشي ان، هادي واحد لا فاريابل واحد الرقم نون نول. صافي عقلوا عليها عافاكم. فوالا لو بو دو كود اللي كيكون ان فيه ديفيرون دو زيرو راه كيكون لو بير اللي كي اكزيكوتيه. وموان زي الا وقع شي اشاك ما كرياناش لو فيس ولا وقعت شي حاجه لوغ دو لا كرياسيون. دونك في هذاك لو بو دو كود ديال لو بير شنو كنعملو؟ اولا كنأكسبتيو لا كونيكسيون حيت عندنا كونيكت دونك موراها اكسبت، دونك لو بير كي اكسبتي وكيكريي لو فيس ياك. لا هذه قبل الفورك اون اكسبت لا كونيكسيون عاد كنعملو الفورك. كنعملو الفورك لو فيس باش هو يعمل لو تريتمون. مورا ما كنعملو الفورك كنفيرميو الديسكريبتور دو سوكيت كليون اللي حنايا فتحنا باغ هذيك لاكسبتاسيون، حيت اون فوا كتاكسبتي اوتوماتيكمون كيتفتح لك واحد سوكيت كليون ياك. هاد السوكيت كليون كيكون تفتح قبل الفورك دونك مع لاكسبتاسيون. دونك ملي كندخلو لا بوكل ديال لو بير شنو كيعمل؟ اول حاجه خصنا غادي تجبروا دي زيكزامبل اون لين و هاد لو بير نو فيرم با هادي مي يفو فير. كاين حتى شفت واقيلا شي كود اكري في شي لاصق ولا شي درايف ولا ما عارف ما مفيرمينش يعني. المهم يفو لا فيرمي حيت راه مكتوبه في الكود لو بير في البلوك ديالو، سينو كيبقى اصلا لو بلوك خاوي ديال الفورك. دونك فوالا كيدخل هذيك اف ان سوبيريور ا 1 سوبيريور ا 0 كتعمل كلوز دي اس سي. المهم راه بيسكو دي بروسيسوس راه لي فاريابل كل واحد بوا كوبي ديالو، هذا راه شاد التي اس سي ديالو ما كيأثرش على لو فيس.
لو فيس في وسط لا بوكل كيخدم شنو كيعمل اول حاجه كيشد السوكيت ديال لي سنين باش يتريطي غير هذاك لو فيس ما يديرونجاش بلي زوطر ما ينوضش عاود كيكري عاود حتى هو دي فيسات ديالو دونك اول حاجه يفيرم هادي وكيعمل ليشونج افيك لو كليون كوم سي سيتي ان سيرفور ان كليون بحال هذاك لو تريتمون اللي شفنا قبيل دونك ميم شوز ريان نيشونجي هنايا وفاش كيسالي ليشونج يدوا فيرمي هاد دي اس سي ديالو اللي كان كومونيكي مع هاد لو كليون وهادي راه سي فريمون هاد ليشونج افيك هاد لا فيرميتور هادي راه بحال مونو كليون مونو سيرفور دونك هادي هي فريمون الفرق ماشي شي حاجه كبيره شي حاجه كوثر نعم الملتي كليون هو اللي كان عطانا كوم واحد الدوفوار ياك ماشي هذا ما عطاناش هذا عطانا بسيليكت ماشي بالفرق واي لا غير حيت كان بالفرق زعما كنت غنمشي نعاود نطلع الكود لا مش الا هذا بالفرق راه عطينا حتى بسيليكت عطينا غير لي تريتمون اللي تبدل ديجا نيت دابا غنافيشيه بلاتي هاد لو فونكسيونمون لي شيما كنعقلوا عليهم المهم لو كليون كيتكونيكتا بسوكيت ديالو هو عنده اصلا هي وحده كي كونيكتي كيتكونيكتا مع لي سيرفر اللي كيكون كيليسني فيا هاد دي اس اس ديالو كي اكسبتيه فيا هاد دي اس اس مي اون فوا il accepte كيكريي له واحد لا سوكيت ديالو باش يبقى يهضر معاها دونك اون فوا بالدي اس اس وكي اكسبتي بالدي اس لا ولكن راه ماشي كي اكسبتي بالدي اس اس ماشي كي اكسبتي بالدي اس سي كي اكسبتي بالدي اس اس حيت ابري لاكسبتاسيون كتكريا لنا دي اس سي حيت هاد دي اس سي راه الي ريتورني كوم فالور داكسبتاسيون كوم فالور ديال الريتيرن ديال هاد اكسبت دونك سي با فريمون اون لاكسبت فيا هادي راه فريمون راه اون لاكسبت فيا دي اس اس مي ملي كنأكسبتيوه اكسبت شنو كتريتورني ديسكريبتور سوكيت وهذاك هو هذيك هي السوكيت اللي كريانا حنايا باش نكومونيكيو مع لو كليون كونفينكي المهم فوالا اون فوا كي اكسبتيه صافي مورا قلنا لاكسبتاسيون كيتكريا لو فيس كيدخل لا بوكل ديال اف فورك ايغال 0 اول حاجه كيوقف السوكيت ديال لي سنين ياك كيعمل لو تريتمون فيا هاد لا سوكيت اللي حنا قلنا كريي ياك اي ملي كيسالي ليشونج ديال سند ريسيف سند كيفيرمي هذيك لا سوكيت اي لا بوكل ديال هذه اف ان ايغال 0 اف ان سوبيريور ا 0 كلوز دي اس سي ما كيعمل والو لو سيرفر فوالا كيشد هذيك اللي كريانا بور لو كليون وهذيك كما قلت هذه تقريبا كتكون دائما كلوز ديالها بارا لا بوكل وايل دونك ما كنوصلولاش فوالا هذا ليكزامبل ديال كوتي سيرفر المهم سي سا كنكرييو جوج ديال لي سوكيت تقريبا هادشي راه سي لو ميم كو هذاك ديال السيرفر واحد فوالا كاين ليسن هنايا اللي غادي نبداو غادي هنا كاين شونجمون كاين ليسني وايل واحد كي اكسبتي اول شفتي انا اللي قلت لك كي اكسبتي فيا لا سوكيت ديال لو سيرفر tu vois accept via DSS mais la communication après غادي نعملوها via DSC دونك غير هادي باش ما تمشيوش تباسيو اون ارغومون هنايا شحال اخرى هنايا راه لا سوكيت ديال سيرفر دونك هنايا هادي السوكيت اللي كاينه في السيرفر ولكن كتكومونيكي مع لو كليون دونك اون لا كريي صافي اون فوا كنكريوها يعني خاصنا نكريو لو فيس كيف ما قلنا لو فيس كيتكريا هو بدا بلو بير قلنا التريتمون الوحيد اللي عنده هو كيشد هذيك السوكيت كليون اللي تفتحت حيت هو مبقاش عنده الغرض صافي لو فيس هو اللي غيعمل لو تريتمون اس اول حاجه كيعمل لو فيس هي كيشد لا سوكيت ديال لي سنين وكيعمل لو تريتمون هذه لا بوكل وايل ديال لو تريتمون ديالنا العادي فوالا كي انفايي بلاتي voilà str copier tapez votre message qui est envoyé عاد
كي ريسيفي واحد الريكويست اف ريسيف كذا. وهنايا انا راه زاد البروف شحال من حاجه str compare request exit il a بغى exiter on va fermer la connexion on va faire un break وصافي غنساليو sinon عاد envoyer له واحد la réponse وصافي. المهم هذا هذه لا بوكل دو تريتمون وهذه صافي فاش كتسالي لو تريتمون مع لي كليون tu dois fermer هذيك لا سوكيت كليون اللي فتحتي وصافي كتسالي كتريتورني اكزيت وكتخرج. المهم اوكا خرجنا من هاد لا بوكل وايل كيكون هنايا هذا غير هذا البروسيسوس تاع خاصو يشد الدي اف اف ديالو. المهم جينيرالمون راه ما كنوصلوش الى هادشي حيت وايل واحد علاش غادي نخرجو على ود هاد البريك ايتو بلوتو هاد البريك ديال هادي مي بون. المهم يو غات دي ايديا. دابا كاين سيليكت وسيليكت حسن من الفرق. المهم حيت سيليكت بعدا الفي كوا كنجمعوا هذوك لي ديسكريبتور اللي عندنا ياك ديال لو سيرفور ياكم وبعدا السوكيت اللي كيتصنت منها لو سيرفور ولي سوكيت اللي غادي يبقاو يتكرياو كل ما يجي شي كليون كريي له انا شي سوكيت هادو كاملين غادي تسورفيوهم من هاد لا فونكسيون سيليكت ياك. وغتكون هي بوحدها اللي كتبلوكي. توتالور كانوا زعما ماشي غير سيليكت اللي كتبلوكي مي حتى لي زوطخ الى شنو المهم ما عنديش لا بارتي مع فيني. المهم فوالا كتكون هذه لا سول فونكسيون بلوكونت هذه بوحده اللي كتبلوكا ماشي ليسن ماشي كل شيء اخر. دونك هذه بوحده اللي كتبقى كتقدر تبلوكي لنا لو بو دو بروغرام. علاش سيليكت حسن من فورك وحسن من لي زوطخ سوليوشن كاملين؟ علاش لان ما عندناش بزاف ديال لي بروسيسوس دونك ما خاصناش دي بريميتيف دو سينكرونيزاسيون ولا كومونيكاسيون ما بين وحيت بيسكو مكتب بزاف لي بروسيسوس راه اوبتيميزاسيون او نيفو لا دي سي بي يو ولا ديال لا ميموار. وحتى هاد القضيه ديال سي لا سول فونكسيون بلوكونت. دونك هادو تروا افونتاج ديال لا فونكسيون سيليكت على لي زوطخ ميثود. كيف ما قلت سيليكت كتسورفيي لونسومبل دي ديسكريبتور. عارف لكم الا ما بقيتوش تسمعوني قولوها لي حيت ما كنشوفش لا كونفرساسيون لا لي مان لوفي. لا راه كنسمع. Elle surveille l'ensemble des descripteurs de socket, les en lecture, les en écriture, les en exception. وهاد l'ensemble des descripteurs de socket فين كنحطهم في واحد فوالا fd7 اللي هي واحد لو تيب وهذه structure راه ديفيني في فيشي علم الله فين. المهم فوالا هي اللي كنعمروا فيها بحال اون ليست ديال لي ديسكريبتور وعندها لي ميثود ديالها. كان باش نزيدو شي عندي واحد سيت ديالي باش نزيد له واحد بحال جا سوبوزون جا واحد لو بروميير كليون خاصني منين اكسبتي لا سوكيت ديالو نحطيها في السيت ديال لي سوكيت اللي خاصني نسورفييهم. دونك ماشي غادي نعمل شي ابند ولا شي حاجه كاين ما كاينش ابند سي المهم غادي نعملو هاد لا فونكسيون هادي اللي بري ديفيني fd اندرسكور سيت كنعمل هذاك السوكيت اللي خاصني نزيد والسيت ديالي اللي جي ديفيني في الاول كنكريي واحد لا فاريابل دو تيب fd7 وكنعمل فيها مورا لا كرياسيون ديال السوكيت ديالي اللي غنليسني فيها. اول حاجه كناجوتيها هي ديك دي اس اس ديالي فوالا اف دي كلير. كان الى مثلا شي كليون عملته صافي ساليت معاه دونك جو دو لو سوبريمي من لي سوكيت سورفي من لا ليست ما عنديش نخليه. اف دي 0 باش نفيدي هذا الشيء سيت عندي واحد سيت جديد ولا مثلا خرجت كاريمون من لا بوكل وايل خاصني ولا عاد غنعاود خاصني فيدي هذاك السيت ديال لي ديسكريبتور سورفي باش نبدا من الاول. فوالا ولا فونكسيون سيليكت باش هي كيفاش كديكلونشا شي ديسكريبتور هو اللي كيديكلونشيها
وحنايا ما كنعرفوش فريمون شكون اللي كيديكلونشيها. دونك كاينه هاد لا فونكسيون اف دي اس 7 شنو كتريتورني بوليان. دونك خاصني نعمل اون بوكل على هاد لا فونكسيون اف دي اس 7 ونبقى نمشي اشاك فوا كل ديسكريبتور سوكيت عندي في هذيك السيت ديالي كل مره نشوف واحد في لا بوكل. الا كان لو ديسكريبتور سوكيت ديال السيرفر ديالي دي اس اس الاولي اللي كنليسني به هو اللي ديكلونشا سيتادير جا ان نوفو كليون. إلا كان ان ديسكريبتور سوكيت من غير هذاك الشيء دي اس سي 1 و دي اس سي 2 المهم كل كليون نعطيو له واحد هو اللي ديكلونشا سيتادير هذاك لو كليون خاصو لو تريتمون ديالو وكنمشيو لعندو. دونك هاد اف دي 7 از 7 هي كنبقاو نعملو الاف عليها كنعملو الفور عليها ولا الاف المهم اف عاد فور لا فور عادي. المهم راه كنعملو فور باش نباركوريو لا ليست ديال دي ديسكريبتور سوكيت وكنبقاو لكل واحد كنفيريفيو اف هو اللي ديكلونشا سيليكت وباش كنفيريفيو بهاد لا فونكسيون اف سيت لا فونكسيون سيليكت. المهم دابا هادوك لا فونكسيون اللي كنخدمو بهم سيليكت كتجي مورا داكشي مورا ما سيتينا داك التخربيق. سيليكت ديال لا ستركتور لا سيناتور ديالها كدي اون بارامتر. المهم هادشي هذا راه تقريبا كامل غنعطيو له نول حنايا مش تقريبا راه كامل غنعطيو له نول من غير هاد لي دو بروميي حتى هذا يقدر يكون نول ولكن لا حنا ما كنعطيوش نول. عندنا لو ماكسيموم ديال دي اس اللي حيت المهم عندنا ماشي اللي جا بسم الله عندنا واحد لو ماكسيموم كون فا با ديباسي ديال لي كليون وهذا السيت ديال اللي غادي نبداو حنايا اللي غنبقاو حاضينهم. هذا لي ديسكريبتور سوكيت اللي غنبقاو حاضينهم لا ليست ديالنا اللي كنعدلو من الاول. هنايا هذا تايم اوت هذا لو ديلي ماكسيمال de select avant le retour. ما نكذبش عليكم je sais pas c'est quoi ça. المهم انا ce que je sais c'est كنعطيو له نول. alors select كتريتورني لنا كلك المهم على حساب شنو واقع. الا وقع تايم اوت كتريتورني 0 الا كانت شي ايرور موان 1 و سينو ما وقع والو راه كتعطينا لو نومبر دو ديسكريبتور بري. وهذا لو بو دو كود عاود هذا حتى هو غادهزو حتى الكيلو وغادي تبدلو فريمون غير لو تريتمون. دونك كان في الاولين كنعملو كنديكلاغيو واحد ديسكريبتور سوكيت ديال السيرفر ديال الكليون. هذه لا لونغور ديال الكليون حيت كنحتاجوها جو بونس في فوالا كنحتاجوها في الاكسبت. هذه l'adresse ديال لو سيرفر l'adresse ديال لو كليون. هادو مهم او فور ميجور غنعرفو ديال كل حاجه ديالاش. هادو السيتس ديالنا هادي ريد اف دي اس و ريد اول اف دي لي ديسكريبتور سوكيت اللي غنبقاو حاضينو هادو كلشي وهادو واقيلا هذا سون ديسكريبتور سوكيت ديال السيرفر. كنكريو لا سوكيت ديالنا كنعمرو لادريس ديالنا. هذه لو بوغاج هذا لا فامي سين فاميلي سين ادريس سين بورت. هذه ديك لا ميثود اللي كنت قلت لكم اوبسوليت. هي هذه كتدخل فريمون السين ادريس بوين اس ادير وكتعطي له واحد لادريس ان ادير اني زعما كيلكونك. فوالا كاين بعض اول حاجه بور لو سيرفر. المهم مورا شنو نسمي مورا لا كرياسيون دي سوكيت وديك الطريقه ديال الانيسياليزاسيون ديال لادريس كاين البايند كاين ليسن كنعطيو لها لا ليست لو ماكسيموم ديال لا فيل داتونت ديال ليسنين اي لا لونغور ديال لا تاي كليون اللي كنا كنحتاجوها في الاكسبت. المهم لو كونتور كليون في الاول كيكون عندنا 0 كليون كنخويو لا ليست دي هذا. المهم كنخويو لا ليست ديال ديسكريبتور سوكيت اللي غنسورفييو وكنزيدو في الاول كنزيدو ديسكريبتور سوكيت ديال السيرفر وكنديفينيو بلي لو ماكسيموم ديال لي سوكيت هو ديسكريبتور سوكيت ديالنا.
فوالا كندخلوا لا بوكل وايل كان فيديو لي ديسكريبتور سوكيت. المهم عاد كنعملوا ابل سيليكت كيف ما قلت لكم داكشي فريمون نول. كنعملوا ماكس دي اس بلس 1 وهاد لي سوكيت ا سورفيي داكشي اون سون فو حيت في لي كا اكستريم واقيلا داكشي كيكون ما عافاقش. المهم هاد الاف هادي اف دي اس دي اس اس اندرويد اف دي اس سيتاير اذا دي اس اس ديالي يعني سوكيت ديسكريبتور ديال لو سيرفر ديالي و parmi هذيك لا ليست هو اللي ديكلونشا سيليكت سيتادير لو سيرفر ديالي كيدق عليه ان نوفو كليون. دونك شنو غنعمل غنأكسبتي هذاك لو كليون غن انكريمونتي لو نومبر ديال لو كونتور ديال لي كليون غن اجوتي هذيك لا سوكيت اللي كرييت لو كليون لا ليست ديال لي سوكيت ا سورفيي. غن اجوتي المهم هادي راه سي با نيسيسير هاد ليطاب هاد دي اس كليون هادي راه غير بروف زايده ما عرفتش علاش مي بون. عامل واحد لا ليست ديال واحد لا ليست ديال ديسكريبتور سوكيت ديال لي كليون بالارقام ديالهم كل ماشي بالارقام كل واحد المهم كل كليون كيجي كيستوكي له لا سوكيت ديالو فهاد لو طابلو هذا دي اس كلاينت. المهم هادي سي دو نيمبورط كوا. if ds supérieur al max حيتاش حنا عندنا max ds défini دونك خاصنا نعملو خاصنا الا كان كبر منه on déclare que هذاك راه هو لو نوفو ماكس وصافي نوفو كليون كومونيك. المهم اللي امبورطون هنايا هو هاد ماكس دي اس لاكسبتاسيون سيت وهاد اف ماكس دي اس. دابا سيتي لو كا ديال ان ان نوفو كليون عندنا جا توكا في هاد سيرفر سوكيت ديسكريبتور ديال سيرفر. سينو سيتادير كو ان كليون اللي ديجا كنا ديجا اكسبتيه هو اللي باغي ان تريتمون. دونك دابا كيف ما قلت لكم حنا هاد اف دي اس 7 ما كتنفعنا بوالو غير كتعطينا ترو اور فولس. دونك خاصنا اون بوكل وكنعملوا اون بوكل على لي ديسكريبتور سوكيت على ديال لي كليون ديالنا. داكشي علاش اون بيزوان ديال هاد لا ليست. فوالا جو كي باركوري هذيك لا ليست على ديال لي سوكيت ديال لي كليون. دونك هذه كتسهل لو باركور بس. فوالا كيبقى واحد بواحد هو كيفيريفي هو ماشي هو كيفيريفي حتى كيجبر هذاك هذيك لا سوكيت اللي ديكلونشات سيليكت. دونك اون فوا كيجبرها كي ريسيفي لو ميساج من عندها. دونك ها هو لو ميساج ريسيو. حنا قلنا لا فونكسيون ريسيف كتريتورني عندها ثلاثه لي فالور دو روتور اما زيرو اذا كانت لا فيرميتور ديال السوكيت يعني اذا انا عملت ان ايغال ريسيف اذا جبرت زيرو يعني هذاك لو كليون شد لا كونيكسيون. دونك انا خصني حتى انا براسي خصني نحيدو من عندي دوكو خاصني نكليريه من السيت ديالي. خاصني نحيدو من لا ليست ديال لي سوكيت ديال لي كليون ديالي ونقص نديكريمونتي لو نومبر لو كونتور دي كليون ونشد هذيك السوكيت اللي كرييت له انا لي هو ياك. اي الا كان هو لو ماكس خاصني نحيدو خاصني نفتش على لو نوفو ماكس. دونك الا ما كانش هو لو ماكس طون ميو ما يزيدش علينا بزاف ديال لو تريتمون. فوالا كنخوي لو ميساج ديالي وكن نوتيفي الا بغيتو هذا سي ديكونيكتي. دابا عاود لو دوزيام كا هو كنا قلنا ان ايغال موان 0 يعني يا ان ايشيك. الا كانت ان سوبيريور ا 0 يعني هذيك الان راه هو لو نومبر دي زوكتي ريسو. دونك هادوك دونك جي ريسو كلكو شوز غادي نعاود نونفوي شي حاجه. اما كيكون عندي ان تريتمون الا كان شي تريتمون جو لو في هنايا على حساب داك لو ميساج ريسو. دونك هنايا غنزيدو قبل سند وعلى حساب هذاك لو تريتمون غادي نونفوي واحد لو ميساج. جينيرالمون راه كيكون البروف عطينا شنو غادي نونفوي وشنو غادي نعملو. فوالا المهم صافي tu envoies ou tu vides le message وصافي tu fais un break. هذا ما كان وكاع اخرين حنا من هاد لا بوكل وايل راه خاصنا نشدو السوكيت ديال السيرفر مي سينو غتبقى مفتوحه. صافي سيتي سا هادشي اللي كاين فهاد لي سوكيت ميتي كليون يا ربي سيرفر ميتي كليون.
Voilà, j'ai rien à rajouter. Là, عندكم شي question سقسيو. واحد غادي لا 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 غيتسبتنا هذا الشيء ياك bien تعطينك sûr عاد لا الشيء كامل غنenvoyer. لا bien صافي sûr غنenvoyer. غير غنكوريجي quelques erreurs بحال ديك الفضيحة ديال الفورك بحال المهم ما عرفتش شحال من ماشي مشكل. المهم انا راه غادي نعاود نفيريفي نعاود نقرا هذا الشيء اتيت ريبوزي وغادي الا كانت شي ايرور جو في لا كوريجي ونenvoyer لكم او بلو طار غدا ان شاء الله ولا كاع في الليل. المهم ايوا صافي ترونكيل. have any questions feel free. عافاكم ياك غتاو الريكوردين